كيفاش ما واضحه الصوره والله الويفي. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم معنا في لايف جديد. معكم ريحه مجوهرات ريهام. المحل ديالنا الاختصاص ديالو بيع وشراء الذهب 18 كرة بجوده عاليه. فالمحل ديالنا كيتواجد في شارع الوفاء حين نرجس صفرو في مدينه فاس، ولكن كنديروا لا ليفريزون جميع المدن المغربيه، يعني فين ما كنتو كتوصلوا بالامانه ديالكم حتى اللي عندكم كتخلصوها كتسمعوا مرحبا بالناس اللي اول مره كيشوفوا معنا اللايف. بالنسبه لطريقه التعامل ديالنا كيف كنقول لكم دائما، الله يخليك على كذا الله يسهل عليك. ما تنساوش بارطاجيو لو لايف او ماكسيموم مع لي زامي ديالكم افيك لا فامي لي جروب افيك تو، باش كلشي يقدر يدخل يشوف معنا اللايف. بالنسبه للناس اللي اول مره كيشوفوا اللايف ما تنساوش تدخلوا لاباج ديالنا فيسبوك تابوناو معنا بيجو ريهام فوالا. وكيف كنقول لكم دائما الا عجبتكم شي حاجه في اللايف لابسه كانكم ديروا لها سكرين كتصيفطوها لينا على رقم تالي 0661 62 4 بلوتو 0661 72 24 79. هذا هو الرقم ديالنا. فمرحبا بسجود لرب العالمين. سلام سميه الناجي كذلك ريدلا وديا رجاوي هاجر الصباي نور الدين بايحيى الحمد لله خويا ميرسي. حاتم نزار مسنديك سنيسلي فانقيك الصغيره. مرحبا خويا حاتم. بالنسبه لي انا لابسه هنا كتبقى 3000 درهم اللي هي 60000 ريال 3000 درهم او بيان 300 اورو. بالنسبه لهاد السلسله اللي لابسه لكم هنا ديال لي بول شي حاجه زوينه بزاف بيان سور راها طويله غير ما بيناش لكم مزيان، والثمن ديالها جد مناسب. سمحوا لي فوالا. ام زياد كذلك مرحبا بك معنا في اللايف. ام زياد جمعه بومهاوت كذلك مرحبا. صلاح الدين كذلك مرحبا بك خويا. فاشي مهدي سميه سي نورمال مع لي كليون داكشي علاش، ولكن شويه وغادي نبقاو زعما ما تبقاو تسمعوا مزيان. سلام مزيان رحاب الحمد لله صافا عليكم. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. ما تنساوش تبارطاجيو لو لايف كيف كنقول لكم دائما باش كلشي يقدر بيان سور يسمحوا لينا على نور الدين الباشا. مرحبا بخويا نور الدين، تحياتي ليك اخويا نور الدين. صافا لاباس عليك نور الدين كلشي هاني دباج اللي دايره في يديك صفاء سماء. مرحبا اختي. بالنسبه لهاد لي 3 باس اللي انا لابسه لكم هنايا كيف ما كتشوفوا معايا ثلاثه بهم شي حاجه زوينه بزاف وصحاح وثقال. فوالا نقرب لكم لاكام باش تشوفوا لا كاليتي ديالهم. فهاد لي 3 براسلي كيبقاو بثلاثه بهم بمليون و34000 ريال 11700 درهم 11700 درهم اللي هي 11700 درهم مليون و34000 ريال. بالنسبه لهاد لي براسلي ثلاثه بهم كيبقاو ب 11700 درهم 11700 درهم او بيان 1160 يورو 1170 اورو. فوالا هذا هو الثمن ديالهم اختي صفاء. فينا بلاصه عندكم المحل في النرجس شارع الوفاء حي النرجس طريق صفرو. فوالا بالضبط في شارع الوفاء شارع الكبير. وسينو الا ما عرفتوش بالضبط المحل فين كاين كتصيفطوا لينا ميساج بريفي وكنصيفطوا لكم لوكاليزاسيون كتجيو حتى للمحل. عائشه خديجه بغيت براسلي مشبك كامل الثمن. مرحبا اختي خديجه. دونك بغيتي يكون بلدي عافاك خلي لي كومونتير وقولي لي. مروه ساره منورانا رحاب منوره بوجودكم ميرسي بوكو لي اختك. بغينا نرجعوا بشحال غادله طيب شحال داير الغرام 400 درهم 8000 ريال 400 درهم للغرام. شريبي خليفه ياسين ما فهمتش الكومونتير ديالك. كم سعر الغرام الغرام نوال نصر الله. اختي ما فهمتش الكومونتير ديالك ممكن تولي تكتبي ليا وتقولي لي سميه الناجي. بالنسبه لهاد السنيس اللي انا لابسه هنا كتبقى ب 3000 درهم 60000 ريال 3000 درهم. بالنسبه لهذه اللي لابسه لكم هنا هذا اونسومبل كيف ما كتشوفوا معايا راه ثقيل ومضوبل شي حاجه صحيحه وزوينه. فوالا شوفوا معايا
شوفوا معايا كيفاش مدوبلين وزوينين بزاف والثمن جد مناسب. شوفوا معايا الخاتم ها نتوما فوالا كيف ما كتشوفوا معايا هذا الخاتم، هذا لو براسلي ديال لونسومبل كامل اللي انا لابسه كيف ما كتشوفوا معايا. بالنسبه للونسومبل كامل كيبقى ب 23500 درهم، 2,070,000 ريال، 2,070,000 ريال اللي هي 23,500 درهم، 23,500 درهم. هذا هو الثمن ديال لونسومبل كامل اللي كنوريكم دابا. صلاح الدين المعروفي هادو بثلاثه بيوم اللي انا لابسه هنايا كيبقاو ب1,034,000 ريال اللي هي 11,700 درهم، 11,700 درهم، 11,700 درهم اللي هي 1,034,000 ريال. فاتي الوزاني ديال المغرب سلسله الجاكوار، خليك لي حبيبتي تعاودات اللي في النيل. السلسله ديال الجاكوار واش بغيتيها الصغيره ولا الموين ولا الكبيره حيت هما مختلفين. فوالا حلقه الدب 1000 درهم. بغيت نشوف بسمتي امل مرحبا حاول تقاس 1000 درهم معاك اختي بليز شي براسلي يكون خفيف ورقيق بليز. هويا منصوري قولي لي اختي لو مونطون اللي يناسبك وانا نعرف شنو نوريك. مرحبا هادو شحال انت يا اختي؟ شوفي معايا هادو كيبقاو ب 1000 درهم، 20,000 ريال 3 دي شي حاجه زوينه وكيبقاو ب 1000 درهم. فوالا 1000 درهم. هادو كيبقاو ب 14,000 ريال، 700 درهم. فوالا هادو كيبقاو ب 1100 درهم. هاد الحلقات كيبقاو ب 1100 درهم، ثمن جد مناسب. سجود رب العالمين. اختي راه من لا كونيكسيون ماشي من عندنا حنايا، كاينه اون موفيز كونيكسيون بارتو، راكم عارفين هادشي هذا، داكشي علاش دي فوا كتبقى تبان الصوره ما واضحاش. حكيمه حمادي ديجا عندي، ماشي غير يمكن تي لا بروميير فوا اللي غادي تشوفيني بهم صافي. سلام شحال عامل دابا الغرام؟ مسلمه 400 درهم، 8,000 ريال الغرام. داكوغ خويا نور الدين انا نمسحها 6,450 ولكن انا بحال ما غاديش الشخصيه لا هذيك الصريف غنعاون بها اختي. لا نعاون بها اختي باش ما تجيزيها من عندي غنرد لك فلوس. نقول لك واش غنديرو ماشي مشكل صغيره كاين ناس واحد راه عندي سنه تقدر لي فيها الى حياتي الى اللي كنتي لا يسرها سمحوا لينا كنمسح لاكا كانت الكاميرا. جيسبر دابا يكون كيبان لكم مزيان هادشي. فوالا خاصك ضروري تشوفي ميديال السلام زوين كندير سلام اختي. مرحبا اختي نعيمه. ام خالد كذلك رحيم تصويره فلو. انا مسحت لاكام جيسبر دابا تكون كتبان لكم مزيان. ما عرفتش كومبيان لي بغات لي فاطمه حاتفي يكون بلدي. عائشه خديجه مرحبا اختي. شي براسلي يكون بلدي بوحدو يمشي بلا بوحدو كيمشي بوحدو. هذا كيبقى راه فيه قدام 10,600. داكور. كاين اختي هذا اللي انا لابسه هنا حيت انا في الاول سحبت لي واش ديال لونسومبل بوحدو هذا كيمشي. فوالا كيف ما كتشوفوا معايا هاد البغاسلي اللي لابسه انا كيبقى ب 1,012,000 ريال اللي هي 10,600 درهم. شحال الغرام اون اورو؟ 40 اورو. بليز جاوبي لي اختي شي بغاسلي يكون خفيف قوليني. وهي منصوري حبيبتي كيف قلت لك قولي لي انت الثمن اللي يناسبك وانا نعرف شنو نوريك. قولي لي انت لو طوطو اللي بغيتي وانا نعرف شنو نوريك. عندكم براسليات خواتم مارياج وي موجودين. كاين هذا اللي انا لابسه هنايا شي حاجه زوينه وصحيحه. فوالا والثمن ديال هاد الخاتم اللي انا لابسه لكم هنا ديال المارياج كيبقى ب 5,500 درهم، 5,500 درهم، 110,000 ريال.
لا التلفازات داروا عليا ب 5500 درهم 5500 درهم اللي هي 110,000 ريال بالنسبه لهذا الخاتم ديال المرياج اللي لابسه لكم هنا. كاتي الوزن شنو اللي متوسط اختي؟ ما فهمتش الكومونتير ديالك. محمد ما كاينش سلسله فيها ايه الكرسي. سي كاينه تعليقه فيها ايه الكرسي الا بغيتي نقدر نوريها لك. بلدي كيف قلت لك اختي هو هذا براسلي مشبك وبلدي شي حاجه زوينه وصحيحه كتبقى بمليون و12000 ريال. مليون براسلي في يديك بشحال كاملين. ايمان الوالي ثلاثه بهم اختي كيبقاو مليون و34,000 ريال. 11700 درهم 11700 درهم 11700 درهم ممكن انا غير نسيت على بالي اللي هي مليون و34,000 ريال. مليون و34,000 ريال بشحال حافظه ادم يقول جاوبيني اختي. بالنسبه للناس اللي ما قدرتش نقرا الكومونتير ديالهم عافاكم وليو كتبوا لي حيت ما كنقدرش نقرا كلشي كيمشيو ليا لي كومونتير. سينون دو بريفي راه الرقم ديالنا ايبانغلي تحت 061 62 24 79. فوالا هاد الخاتم اللي كنوريكم هنا كيبقى هاد الخاتم ديال المارياج كيبقى ب 5500 درهم 110,000 ريال. 5500 درهم 110,000 ريال. سنيسه صغيره اللي فوق بشحال اختي؟ مرحبا اختي. هذه كتبقى ب 3000 درهم 60,000 ريال 3000 درهم او بيان 300 اورو. مازال مكايناش سلسله في اي كرسي. محمد سعيد باردون كاينه سلسله والتعليقه ديالها فيها اية الكرسي. الا بغيتيها نوريها لك خلي لي كومونتير نوريها لك. ثمن هذوك اللي لابسه ديال الحضور البنوتات. هذا اونسومبل كامل كيف ما كتشوفوا معايا فيه لا باك لي بوكل والسلسله مع التعليقه ديالها. لونسومبل كامل كيبقى ب 23,500 درهم اللي هي 2,070,000 ريال. 2,070,000 ريال. شحال الشراء للغرام؟ الا بغيتي انت تشري كتشري ب 400 درهم ولا بغيتي تبيعي ب 350. عائشه خديجه عاودوا نشوفوا هذا نقول هذاك السيد الرحمن حنا بلاش نديرو سوسن صواب. ميرسي حبيبتي لي خطيك نورا حبيبتي ربي يخليك نورا بوجودكم كوثر. الثمن ديال البراسليات والغورميت عافاك. لي 3 براسلي كيف قلت من قبل كيبقاو بمليون و34,000 ريال 11,700 درهم 11,000 غاية رحاب. أشرف تحياتي ليك أشرف. كوثر ياسين أنا كنجي غير نشوفك ربي يخليك حبيبتي مرحبا. كيف دائما أنا كنقول لكم حتى اللي ما شريت نزه ماشي مشكل. شي براسليات الثمن زين. سلمى علوي حبيبتي كاينين براسليات بأثمنة جد مختلفة. اللايف ديال البارح راني وريتكم براسليات زوينين وأثمنة زوينه. انت اللي قولي لي الثمن اللي يناسبك وانا معاك حبيبتي. بوندون 20 كليف غير صغيره سي فو بلي بخي. ايمان كاينه اختي مع لونسومبل ما كايناش بوحدها ما كايناش بلوتو لا بوندونتيف بوحدها ما كتبانيش اختي. قدي لا كام راه من لا كونيكسيون ماشي من عندنا حنايا اي موفيز كونيكسيون بارتو كتباني فلو. رجاء تزا اختي راه من الكونيكسيون. 3 براسلي روميين ندى داكي هادو 1,034,000 ريال. لا مازال ما ديتهاش مليون مسحسه راه من الكونيكسيون. دابا عافاك خليو ليا في لي كومونتير واش دابا مزيان ولا لا حيت كنمسح لكا وما كنقيسهاش نورمالمون غير ما عرفتش. اختي الصوره ما واضحاش السومه راه من لا موفيز كونيكسيون ماشي من عندنا. ما شاء الله عليك وصافي ديما منوره ربي يخليك خويا. ميرسي بوكو منوره بوجودكم. لايف ما صافيش هو خويا راه من الكونيكسيون ماشي من عندنا. بغيت البراسلي شيك. ورده قاتيبي شكرا. قولي لي اختي المونطون اللي يناسبك وانا نعرف شنو نوريك. مرحبا. براسلي كومبيان اون اورو شنو هما اللي كومبيان اون اورو؟ 400 درهم للغرام 8,000 ريال يفتح هنا ويفتح هنا الغرام 400 درهم. الله اله الا وهذه ما غتبقاش تحرق.
هو تقبل لا بلي موديل خواتم المغرب كيمشيو بلي موديل. هذا هي كاس نقول لي الحضور اللي لابسه هذا اللي كنوريكم دابا بيتو اللي لابسه ليكم. بالنسبه لهاد السلسله مع التعليقه ديالها لي بوكل ولا باك بثلاثه بيهم كيبقاو ب 23500 درهم 23500 درهم. هذا هو الثمن ديال لونسومبل اللي لابسه ليكم كامل. شحال ثمن اخر خاتم خطوبه باس بريفي خويا؟ اخر ثمن كيبقى ب 5500 درهم 110000 ريال، ولكن دوز بريفي يكون خير. سي فو بلي بوندون دي 20 كليف صغيره وريها لي بليز. هذاك لونسومبل ديال 20 كليف ديجا عاوتاني بديك الضربه. لونسومبل 20 كليف ياسين معاك نعطيك هادشي ما تيقش شحال؟ الحمد لله موجودين. كاين من 1800 درهم وانتم طالعين حتى لهذا 5500 درهم. موجودين الاثمنه اللي بغيتيو. ناصره بونجور inscrire une possibilité de dire combien ça coûte les boucles d'oreilles et les bracelets et la bague moyenne. Merci de dire on nous remercie. ناصره من المتتبعات الاوفياء ديالنا دائما كتكتب لي لو ميم كومونتير. بون انا غادي نقول لك اختي الاثمنه اونورو. بالنسبه لهاد لونسومبل اللي لابسه لكم هنا ساكوت 2350 اورو 2350 اورو. بالنسبه لي براسلي لي 3 براسلي اللي لابسه هنا ساكوت 1170 اورو 1170 اورو. بالنسبه لهاد الدمنيج اللي لابسه لكم هنا ساكوت 1060 اورو 1060 اورو. المهم انت تسمي الله يحنيك نعيط ولو يطلع معاك الله يحنيك واسمح لنا هاني الله يرحمك. مرحبا مرحبا. لا نعم الله يشافيك. امين يا ربي. شكرا. انا شكرا من فاش كنت كتعاود. السلام ورحمه الله. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. مرحبا. الله يحفظك. السلام عليكم. بغيت كورميت فيها الخراج خديجه ماهر امين. كورميت فيها خريجات ما بقاتش. هذا يدخل. كديروا لي بريزون لا حنا هما حنا جينا عندكم مرحبا. برومونسي. مرحبا بك بغات اللي انا المهم نوريها لونسومبل كامل. كاين هي بغات غير بوندونتيف ما يمكنش تمشي. خصها بوندونتي بالسلسله. لا بوحدها غير بوندونتيف. فوالا انا نوريك اختي لونسومبل 20 كليف كامل كيبقى ب 6000 درهم 120000 ريال. فوالا صافي تسخني بحسب الراس وصافي يعني ما صعيبش تسخني بالباس. فوالا شوفي معايا واخا نجرب انا ما عرفتش شوف شي حبه ها هو دا لونسومبل 20 كليف. هادو كيمشيو. الو السلام عليكم. كاين واحد شحال الله كيبقى؟ يحفظك اخويا. الله يحفظك. كنبيعو الدابا اخويا. بعدا قولوا واش الذهب راه هاو ولا ناخذها كيطلع. نجيبها. طلع شاري الوفاء. فين كاينه؟ في طنجه. كوثر نو اختي ما كاينينش حنايا في طنجه. كاينين في مدينه فاس. مرحبا. نعيمه اليوبي. كيف قلت لك اختي حنا ما كاينينش في طنجه. كاينين في مدينه فاس بالضبط في شارع الوفاء حنا ريجستر صفرو. ها هو دا واحد كيبقى ب 3200 درهم. بطبيعه الحال حنا كنديروا لا ليفريزون جميع المدن المغربيه. يعني الا كنتي في طنجه نقدروا نصيفطوا لك حتى لطنجه لعندك ولا فين ما كنتي. دائما كنقول لكم من طنجه احسن للقويره. في اي بلاصه كنتو فيها كنصيفطوا لكم حتى للدار. فوالا بالنسبه لهذا ماشي كل 3200 ياك كنتي لاباس 3200 درهم 64000 ريال. بشحال دابا 400 درهم. فوالا اختي اش من مدينه فاس ولكن كنديروا ليفريزون جميع المدن المغربيه من طنجه حتى للقويره. فوالا ممكن شي اونسومبل من 3000 حتى 7000 درهم. وي موجودين اختي بول سافر او بيان خويا. اختي بغيت خاتم المغياج ايوب قاسمي. مرحبا خويا. كاين هذا اللي كنوريكم دابا كيبقى ب 5500 درهم وكاينين واحد اخرين الا بغيتوهم نقدر نوريهم لكم. قولوا لي غير لو مونطون اللي يناسبكم انا نعرف شنو نوريكم. مرحبا. الخاتم ديال المغياج ب 5000 درهم. يا محايدين هذيك اخويا شحال خويا ما فهمتش الكومونتير ديالك. ممكن توضح لي اكثر وغادي نجاوبك على اي حاجه. هايدي عليك من درسك وتبادي.
سناء ومو كباري. اختي فين نجاوب؟ واش كتصوني في التليفون ولا شي حاجه؟ راه غير مشغول ياسين شويه وغادي يجاوب كلشي على لي ميساج وفي التليفون. انا واحد البراسلي اللي لابسه هذا كيبقى 3200 درهم، 64000 ريال، 3200. الو وعليكم مديحه خذي لا كارت فيزيت هي. خويا انا ما نسالي اللايف ونهضر معاك ما باش ما يدي نبرزكش. محمد انا سميه تبارك الله عليك. نسالي اللايف الله وانا نعيط يحفظك. لك. امين يا ربي. ميرسي بوكو. الله نسالي يبارك اللايف فيك. ونهضر معاك. ميرسي. باش حتى ما نبرزطهاش هي خدام. كورميطات ديال البنات الصغار عافاك. ليلى وليد امو اختي كاينه وحده دايره 600 درهم. الفرق يقول لك سكتوا ما تهضروش. شكون اللي تجاوب ما نعرف. 600 درهم بالنسبه ل واحد غيطلع لي ماشي ثلاثه ديال البراسليات. البراسليات اللي لابسه combien ça coûte la parure complète boucle d'oreille bracelet box s'il vous plaît merci. Pour le parure ما فيهش لو غورميت بليتو ما فيهش لو براسلي كيمشي بوحدو كيمشي لا باغ و لي بوكل وحتى السلسله كيمشي كامل كيف قلت لك اختي من قبل 2350 اورو 2350 اورو. بالنسبه بالدرهم كيبقى ب 23500 درهم راه مازال عندي اللي هي 2,070,000 ريال. كنشوفكم يلاه من بشرى بير. اختي قولي لي غير لو مونطوني ناس انا نعرف شنو نوريك. مرحبا كاين كاع داكشي اللي بغيتي. ريحان وي جبدي هذيك اللي من وراك السلسله الحمراء راه اللي فيها الجيب خصها غير السلسله بوحدها. لا خصها حتى هذيك تعليقه تعليقه ما خصهاش تبدا فيها الحجاره. لا الاخرى راه تحت هذه صافي زوين شحال الثمن؟ هادي شحال؟ لا هادي 9000 غير 9000. المهم شي براسليات من 100 حتى 140 ألف. واخا اختي وبيان خويا صلاح الدين كتمشي غير خليكم معايا على ميسال ياسين ونوريكم كاع داكشي اللي بغيتو. هذه دايره شي 3300 درهم 66000 ريال. انا من طنجه انا خصني براسلي موديل. ايمن اليد مرحبا خويا موجودين براسليات باثمنه جد مناسبه وشكيلات زوينين. لا باش نقولها انا راني يلا دخلناهم البارح وعرضتهم لكم انا البارح في اللايف. الناس اللي مولفين يعني اللي كانوا معنا راه شافوا البراسليات اللي دخلنا. سينو خويا بغيتي خلي لي قولي غير لو مونطوني ناس وانا نوريهم لك. مرحبا نزهه غرباوي اختي 400 درهم ولا المهم حنا خلينا 400 درهم. الا سولتو ولا دخلتو لجوجل ودرتو اسعار الذهب في المغرب غادي كيديروا مليون و 30 الف ريال. هذا شنو معناها مليون و 34 بس يعني الحمد لله هي 60 مليون و 34 ماشي مليون و 30. داك البيبه اختي هذا الصداع ياسين مليون و 34 ماشي مليون و 30. قلت لك حسبي لهم غير مليون و 30 200 درهم قلت لك ديال البروموسيون ديالك. قولي هذا قول راه فوالا البنات هانتوما سمعتو دابا نقصنا لكم 200 درهم في هاد لي 3 براسلي كيبقاو غير ب 11500 درهم اللي هي 100 بليتو مليون و 30 الف ريال. مليون و 30 الف ريال 200 درهم يعني حيدناها لكم كيبقاو غير ب 11500 درهم 11500 درهم لهادو بثلاثه بهم ثمن جد مناسب. شكرا ميدليت فاطمه الكبير غير هادي اللي انا لابسه لكم هنا. فوالا شوفوا معايا كتجي زوينه بزاف. فوالا نتوما شوفوا معايا هادي كتبقى ب 1700 درهم 1700 درهم اللي هي 34000 ريال او بيان 160 يورو 170 اورو ولا 1700 درهم اللي هي 34000 ريال بالنسبه لهاد لا غورميت اللي كنوريكم هنايا. فوالا بالنسبه لهذه اللي فيها فراشه كتبقى ب 1800 درهم 36000 ريال. فوالا شوفوا معايا. وكاينه هذه ديال الحصيره فيها مثلثات
كتبقى ب 4400 درهم، 4400 درهم. بالنسبه لهذه ديال الحصيره 88,000 ريال، 88,000 ريال، 4400 درهم. عندي واحد ثلاثة. زينب حسن 350 درهم. ابتسام هادشي كامل تقريبا اللي كنوريكم غافينيتي، راه هادشي اللي كنوريكم غافينيتي. واش ولا كتقصدي ليا اونصومبل ديال غافينيتي؟ بيان سور هذا بلدي، حتى هذا بلدي ياك. كاين غافينيتي وكاين البلدي باش ماشي يبقاو هاد لي غورميت اللي لابسه لكم هنا غافينيتي. بالنسبه لهذا وهادشي بلدي، هو وهذا وهذا. حتى شحال فيها في الطول بوحديتها؟ شحال البري ديالها؟ شحال هادي بوحدها؟ سلسله بوحدها يزيد. هادي بوحدها شحال؟ كدير شي 6000 درهم هذيك. 120,000 ريال، 6000 درهم هادي بوحدها. بالنسبه للطول وداكشي كيف كنقول لكم باس بريفي، لي ديتاي في بريفي ما نقدرش نقول يعني نعطي لي ديتاي كاملين في اللايف، ما غنساليش. جاوبتنيش نور الدين بايح يا خويا، علاش نجاوبك؟ ما شفتش الكومونتير ديالك، ممكن تولي تكتب ليا. ما كنبغيو نسكتو. 3 براسلي كيجيو ب 7000 درهم، ها 3 البراسليات ب 7000 درهم. واخا انا نوريهم لكم، خليكم معايا فيديو ممكن تورينا اونصومبل. الله يخليك. زين بقول صافي، قولي لي اختي غير لو مونطون اللي يناسبك انا معاك بصحه وراحه. السلام عليكم اخويا، سلام مزيان في امان الله، على خير. اسمع لي خويا سنبدا وقيلا نشوف نسيت شي حاجة عاود. المهم هادو كيبقاو ب 7000 درهم، اسمح لي بزاف. 7000 صافي غدا ان شاء الله. درهم. بالنسبه لهادو 7000 درهم شكرا. هما كاع نخليها حتى ما نكونش نسيت. حتى ما نكونش 7000 درهم، ثمن جد مناسب. صافي خويا شكرا. 7000 درهم بالنسبه لهاد لي 3 براسلي، كل في حدود 50,000 ريال. واش راه شنو اللي بغيتي في حدود دي عيط الكرسي شويه قاصر. 50,000 ريال؟ ما كاينش شي حاجه عافاك شي سلسله ديال عندي واش بنت ولا ولد؟ واش ديال الغادكو؟ انا نوريهم لكم دابا، غير خليكم معايا. كاين هاد الشويكه هادي ديال البيبي كيديروها البنات والولاد. سلسله بغيت اخويا يمكن لك تمشي تاخذي واخا خميسه الطلاكيه في السقال هنايا. يا خميسه من هذوك السقال وهاد الخريصه تعطيها مع معلوله الخريصه. درب الامل بوحدها خويا اللي دايره شحال؟ درب الامل 6000 درهم، 120,000 ريال. هذه بوحدها كتبقى ب 120,000 ريال، 6000 درهم. غادي تمشي لعند خاتم ديال الخطوبه. نبيل خويا هذا كيبقى ب 5500 درهم، 110,000 ريال، كتعطى خميسه 110,000 ريال. شي ما تلقايهش هادشي اللي لقايق بزاف ما تلقايهش. بالنسبه بغيتي شي خويتمات واحد اخرين من غير هادو نقدر نوريهم لك، غير خلي لي كومونتير فيه لو بري اللي بغيتي. ديك السرتله اللي في يديك شحال دايره؟ يوسف سعيد هادو بثلاثه بهم كيبقاو 1,30,000 ريال، 11,500 درهم، 11,500 درهم اللي هي 1,30,000 ريال، 1,30,000 ريال، ثمن جد مناسب. كتبقى 8500 درهم. يا دخلت 8500 درهم، 70,000 ريال ياك؟ يلا ويسي شنو بغيتي دابا نجبد لك؟ انا مسائل داك البراسليات اللي في يديك شحال فيهم غرام؟ شايع اسماء باس بريفي اختي باش نهضروا في لي ديتاي. دوز بريفي. انا اختي من الجزائر، عجبتني ديك الفراشه. مرحبا بفاتي البرون لا برون. بالنسبه لهذه اللي انا لابسه هنا ديال الفراشه كتبقى ب 1800 درهم، 1800 درهم او بيان 180 اورو، 180 اورو اللي هي 36,000 ريال. فوالا خاويه شحال دايره؟ فوالا كيف قلت لكم السلسله خاويه بوحدها بلا تعليقه كتبقى ب 6000 درهم، 120,000 ريال. هانتوما البنات غنوريكم سلسله ديال الغادكو اللي كطلبوا ليا بزاف بزاف. هذه زوينه والثمن ديالها جد مناسب. فوالا شوفوا معايا راها غليظه وصحيحه وثقيله، شي حاجه زوينه ديال ديما.
كتبقى ب 8500 درهم 8500 درهم اللي هي 170,000 ريال. فوالا 170,000 ريال هذا هو الثمن ديال هاد السلسله. غنلبسها تشوفوها كيفاش كتجي. فوالا شوفوا معايا هانتوما الطول ديالها راها طويله كتجي حتى لهنا. بيان سور الا كانت المراه او بيان البنت اللي لابساها شويه عامره عليا غادي تجيها احسن. فوالا اختي واش ديك السلسله طويله صحيحه شيماء بيان سور صحيحه. ها انت اختي شوفي معايا ها انت راه شي حاجه زوينه نقرب لكم كاع لاكام باش تشوفوا. فوالا شوفوا معايا شوفوا شحال اسفه على الفرد كتبقى ب 6000 درهم بوحدها اللي هي 120,000 ريال. غنذهب وين مارياج اللي في يدك ساره لوكس. هذا اللي انا لابسه هنا كيبقى ب 5500 درهم 5500 درهم اللي هي 110,000 ريال 110,000 ريال. سلسله بوندونتيف شحال هذه كتبقى هي والتعليقه ديالها مع لونسومبل كامل بطبيعه الحال كيدير 23,500 درهم. فيه لي بوكل السلسله مع التعليقه والخاتم بيان سور. واش راكم حالين؟ وي حالين. خلخل سامي كمال القدني خويا قول لي انت لو مونطون اللي يناسبك وانا نعرف شنو نوريك. مرحبا. البراسليات اللي في يديك هدى عاشق هادو ثلاثه بهم كيبقاو ب 11,500 درهم 1,30,000 ريال. هما نورمالمون كيديروا 11,700 درهم نقصنا بلوتو 200 درهم 200 درهم فيهم. دابا بروموسيونيل كيبقاو ب 11,500 درهم. شحال هادي بوحدها كتبقى ب 6000 درهم 120,000 ريال. فوالا شوفوا معايا هاد الخلخال هذا كيبقى ب 1700. هذاك 1600 هذا كيبقى ب 1600 درهم خلخال كيتدار في الرجل. المهم انا غير درتو في يدي باش نشوفوه. فوالا هذا كيتدار في اليد بليتو في الرجل خلخال 1600 درهم. فوالا هانتوما راه فيه رجيله مرسومه. فوالا 1600 درهم بالنسبه لهذا. سينو بغيتي هذا كيبقى ب 1700 درهم 1700 درهم 1700 درهم. فوالا حلقة بوحدهم يقدروا يمشيو. شحال كتحسبوا اختي الجرام؟ 400 درهم الجرام اللي هي 8000 ريال. 400 لا بلا تعليقه سولتني قالت لي غير وضحي ليها كلها. بس عليك كي بقيتي مزيان الامور بخير. السلسله بوحدها بلا تعليقه ماشي بالتعليقه الحاجه. خلخال عافاك درب الامل انا وريتها لك. سامحي بعرفك وريني بوندونتيف فيس كبيره بشحال. كاينه شي بوندونتيف فيس كبيره؟ لا ما عنديش. بيان سور دابا ديال 18 شويه. كاينه هادي هانتوما اللي انا لابسه هنا كتبقى 3000 درهم 3000 درهم اللي هي 60,000 ريال او بيان 300 اورو 300 اورو ولا 3000 درهم اللي هي 60,000 ريال. اولادي احبابي جاوبيني حبيبه. اختي ماشي الكومونتير ديالك ممكن تولي تكتبي ليا. سهام بغيتي شي سلسله قل في الثمن من هذه نقدر نوريها لك. مرحبا اختي. ايمان الوالي هادو بثلاثه بهم اللي انا لابسه هنا كيبقاو ب 11,500 درهم 11,500 درهم 11,500 درهم هي 1,30,000 ريال.
يمشيو لي بوكل بوحدهم ياسين حلقات. شحال كيبقى؟ ريحي وحده كتكون عندهم هذيك عريضه كيطلبوني. ديك الخاتم سامبل بشحال؟ هذا اللي انا لابسه هنا كيبقى ب 2200 درهم، 44000 ريال. هذا كيبقى ب 2200 درهم 1600 درهم، ولكن راهم دوبلين من طبيعه الحال. ها نتوما اختي شوفي راهم دوبلين كيبقاو شحال قلتي لي؟ 8600 8600 درهم. هادو كيبقاو 8600 درهم بوحدهم، ولكن دوبلين وصحاح. هانتوما شوفوا معايا انا راه كنبرك عليهم، والثمن ديالهم هو 8600 درهم، 8600 درهم. ديك الخاتم بشحال؟ هذا اللي انا لابسه بلوتو هنا كيبقى ب 44000 ريال اللي هي 2200 درهم. بالنسبه لهذا اللي لابسه هنا حدا المغياج في اليد اليسر كيبقى ب 4100 درهم، 82000 ريال. هذا كيبقى ب 82000 ريال، 4100 درهم، 4100 درهم. اختي اونصومبل يكون فيه سلسله وغورميت وان شي حاجه ما فيهاش حجر وسامبل. هاجر عنباوي قولي لي اختي الثمن اللي يناسبك وانا نعرف شنو نوريك. مرحبا. وري لي موديلات ديالاش الموديلات ما عرفتش. بغيت شي غورميت باش اللي كنت منزل لي غورميت خريشات ما بقاوش. هذا ندخلوهم ما بقاوش، ولكن ان شاء الله غادي ندخلوهم. شي سنتله بالعلاقه تكون طويله. هاشمي لو مونطون الثمن اللي يناسبك وانا نعرف شنو نوريك. مرحبا. واش كتصيفطوا الخارج؟ رميسه اينوش نو حبيبتي كنليفريو فقط المدن المغربيه. سينو تقدري تخلي لينا لادريس ديال شي واحد من لا فامي ديالك ساكن هنايا في المغرب، وحنا نوليو نصيفطوها ليه، وابخي هما يوليو يصيفطوها لك الى صيفطوا لك زعما شي حاجه، وبيان الى دخلتي انت للمغرب غادي تلقايها عندهم كتسناك. فوالا اختي شي باك ديال الخطوبه يكون زوين بشحال. كاين هذا اختي مجدولي اللي انا لابسه واخا شويه طالع في الثمن، 5500 درهم، 110000 ريال. كاينين دوطخ موديل الا بغيتيهم نقدر نوريهم ليك. مرحبا اختي. غورميت خريشات غليظه ديال اليد تباع اختي عايشه بشحال سلسله وحلقات وخاتم. بشرى كيبقى ب 23500 درهم، 23500 درهم اللي هي 2 مليون باردون و70000 ريال. بغيت خوات مسكرات افيدي خويت ما واش سامبل عاديين ولا المغياج ولا ما فهمتش. بغيت حوالق اللي تيجيو لاصقين مع الاذن. وي ديان البوكيلي. مرحبا اختي قولي لي غير الثمن اللي يناسبك وانا نوريك. كاين 600 درهم، 700 درهم على حسب. ديري الرومبوان واجي ديري الرومبوان الشارع الكبير غتمي جايه مع هذه ديريك تحت كرش اللي صاصين عليها صافي لافي. داير الخاتم ديال المغياج 5500 درهم، 5500 درهم. هذا هو الثمن ديال الخاتم ديال المغياج. انا اريد نرسل لكم زعما ترسلوا لي لالمانيا. الهام كاليوس نو ما كنليفريوش لبرا المغرب، فقط المدن المغربيه، ولكن تقدري تعطي لينا لادريس ديال شي واحد من لا فامي ديالك هنايا في المغرب وحنا نصيفطوهم ليه. الا بغيتي ها هما دوك نخبعوا ليك دابا نيت او باس بريفي راه النيميرو التليفون ايبانغلي في لي كومونتير 0661 72 24 79. ما تنساوش بارطاجيو le live au maximum في les murs ديالكم avec vos amis في les groupes avec tout باش هكا كلشي يقدر يدخل ويشوف معنا اللايف. صح ماشي شي باك ديال الخطوبه مزيان. شحال دوك الدماج اللي في يديك. نعيمه اسراء حبيبتي لي 3 براسلي اللي انا لابسه هنا كيبقاو ب 11500 درهم. هما نورمالمون كيديروا 11700 درهم، ولكن بروموسيون كيبقاو ب 11500 درهم اللي هي 1,030,000 ريال. ما جاوبتينيش اختي بليز جاوبيني واش الذهب طالع ولا طايح. كيف قلت لكم الذهب غادي وكيطلع ما كيطيحش كاع. ورينا لي زون بعدا هاد الايام ماشي ما كنهضرش على دائما، ولكن في الكونفينمون ما نزلش نهائيا، نهار على نهار كيزيد. وبيان سور كيف ديما كنقول لكم دخلوا لجوجل ديروا اسعار الذهب في المغرب عيار 18 وغادي تشوفوا الاثمنه الخياليه، وهذاك الشيء عاد راه خام ما مخدومش.
بغينا خاتم ديال الزواج. شحال الثمن؟ هذا متازي خويا، هذا اللي انا لابسه انا شويه غالي، كيبقى 5500 درهم، يعني 110,000 ريال. كاينين دوطخ موديل باثمنه شويه مرطبه، الا بغيتي نقدر نوريهم لك. السلسله بالتعليقه بشحال؟ اسيا غودان شحال كيبقاو هادو بجوج؟ بجوج حيديها ووزنيها ولات حيديها بجوج. انا درنا الانسومبل كامل حيت انا كنت دايره لونسومبل كامل. كنقول لكم لي بري ديال لونسومبل كامل اللي هو 23500 درهم، 2,070,000 ريال. الغادكو اللي في عنقك لاتي عبد المالكي شحال 12,700 مليون و54,000 ريال. مليون و57 مليون و54. فوالا. هاد السلسله هاد ديال البنات كتبقى ب1,054,000 ريال بالتعليقه ديالها بكلشي. فوالا اللي هي 2700 درهم. فوالا هذا هو الثمن ديال هاد. بالنسبه للغادكو كتبقى ب170,000 ريال، واش كتفرجي في اللايف؟ 170,000 ريال اللي هي 8500 درهم، 8500 درهم. جو مبغيش كورميط غليظ ديال العنق. التوأم عاد شفت الكومونتير ديالك حبيبتي، سمحي لي عافاكم. بالنسبه للبنات كنقول لكم سمحوا لي بزاف الا ما قدرتش نجاوبكم. واش سمير الشايب؟ وي خويا كنصيفطوا جميع المدن المغربيه، فين ما كنتي كتوصلك لا كوموند ديالك حتى للدار عندك. شحال براسليات بيرسينغ وجدان ما كنليفريوش لي بيرسينغ وداكشي. بغيت حوالق اللي تيجيو لاصقين مع الاذن شي حاجه صحيحه ما تفوتش 1000 درهم. وي ديان وي اختي راني يلاه وريتهم لكم، نقدر نولي نوريهم لك. سي تو انتريسي باس بريفي، راه نيميرو التليفون ايبانغلي لتحت، نصيفطوا لك لي فوتو باش تشوفي مزيان وتزومي على خاطرك وداكشي مع لي بري. وجدان العالمي كذلك حتى انت اختي دوزي بريفي، نصيفط لك تما لي فوتو مع لي بري ديالهم. سي بغيتي سلسله الماما تكون ب 45,000 اختي واخا تقدري توريني. راجيه الفردوس مرحبا. رميسة اينوش اختي ما نقدرش نقول لك حيت حنا انتردي علينا نبيعو الذهب ديال 24 كارا. دونك دخلي لجوجل ديري اسعار الذهب في المغرب وغادي يطلع لك ديال 18 ديال 21 ديال 24 ديال كاع اللي بغيتي. النمره ولا كديروا باش تسالي المعلومات. سمير الشايب خويا لا انت اللي كتاخذ النمره ديالنا راه ايبانغلي تحت 0661 72 24 79 كتصيفط لينا في بريفي، راه رقم ديالنا كيف قلت لك ايبانغلي لتحت وتما كنهضروا في لي ديتاي. اللي في عنقك شحال؟ ماريا نادا الكورميت اللي انا لابسه في عنقي كتبقى 170,000 ريال، 8500 درهم. هذه ديال الغادكو راها طويله غير انا مقصرها باش تبان لكم مزيان، كتبقى ب 8500 درهم، 170,000 ريال. فردوس الياس كاين هذا 3200 درهم بحال هادو. هذا اللي انا لابسه غير هو واحد 3200 درهم، 64,000 ريال. فوالا. سميره الكيهي هادو اللي انا لابسه هنايا هاد الحلقات كيبقاو ب 8600 درهم، 8600 درهم بالنسبه للحلقات، 8600 درهم. انس هي دي اختي شوفي معايا. لا واتساب لا والو. ملي كنسمعكم كتذكروا كاين شي خواتم زوينين التوأم. هادي اللي انا لابسه 170,000 ريال، 8500 درهم، 8500 درهم بالنسبه لهادي. بالنسبه لهاد لي كوميت اللي انا لابسه هنا كتبقى هادي ب 1700 درهم، 34,000 ريال. هادي 1800 درهم اللي هي 36,000 ريال. بالنسبه لهادي ديال الحصيره فيها هاد لي 3 تريونغل هنا كتبقى ب 4400 درهم اللي هي 88,000 ريال. راجية الفردوس حبيبتي
لا ليفريزون غراتويتمون، يعني فابور كتوصلي بالامانه ديالك حتى للدار عندك، فابور ما كتخلصيش عليها لا ليفريزون. بالنسبه ل شنو اخر قلتي لي؟ فوالا هادشي اللي كاين. باش نرجع للكومونتير ديالك. لي براسلي نشوفو منى الشادلي ها هما اختي. كيف كنقول لكم دائما الا ما قدرتش نجاوبكم ولا ما قدرتش نقرا لي كومونتير ديالكم، نيزيتي با دابروندر لو نيميرو، ها هو داك راه لتحت في لي كومونتير، و صيفطوا لينا بريفي تما كنجاوبوا على كلشي. بغيت نشوف دابا اللي عند ام يوسف ها هما اختي كيبقاو ب1,30,000 ريال، 11500 درهم، 11500 درهم، 11500 درهم. هبة الله المدلله ها هما اختي. هذه الاولى كتبقى ب 1700 درهم، الثانيه 1800، الثالثه 4400. هذه ديال الحساب فوالا دايره في ودنيك. شحال ثمنهم؟ هادو اللي لابسه هنا كيبقاو ب 8600 درهم، 8600 درهم. طلعاش عندي عافاك عاودي قوليها باش نسجلها. سمير الشايب مرحبا خويا. راه لتحت طالعه راه مكتوبه مع مرحبا بكم في مجوهرات ريان مشاريع الوفاء طريق صفر النرجس. رقم التليفون ديالنا 06 61 72 24 79. سينو ما سمعتوني يعني ما قدرتوش تسجلوها وانا كنقولها ولا ما بانتش لكم في كومونتير، كتصيفطوا لينا في بريفي في فيسبوك هنايا كيجاوبكم المجيب الالي كيعطيكم نمره التليفون اوتوماتيكمون كدوزو بريفي اي كدوزو بليتو الواتساب. فوالا ربيعه بناسي بالسلام تبارك الله عليك. كاين شي توانك صغار ب 36000 وي موجودين اختي ربيعه كاينين. شي حلقات ديال 36000 ريال المهم بحال هاد المونطون هذا. انا غنوريكم خويتمات باسمنه مناسبه. سلام اختي الا بغى شي واحد يدي ولا خدمه شحال واش غتستمر الفيديوهات حتى نمر راجل صغير ولا تستمروا. ام سلامه ام سلامه مرحبا حبيبتي ام سلامه. جو بونس بلي دائما متبعنا ولكن بوغ لا بروميير فوا اللي كتكتبي ليا حيت فاش كيكونوا كيكتبوا ليا البنات بزاف راني كنعقل عليهم. بون ام سلامه حنا دائما كنديروا لي لايف يعني دائما كاينين قبل حتى ما يكون الكونفينمون كنا كنديروا لي لايف غير انا ما كنتش كنكون شاك جور ولكن من دابا كاين الكونفينمون كنكون شاك جور حيت راكم عارفين دابا القرايه حابسه ويعني ما كاين لا خدمه لا حتى شي حاجه دونك كندير لي لايف شاك جور وحتى فاش غيتسالى الكونفينمون غنبقى معكم ان شاء الله كندير لكم لي لايف يكونوا هانيين واخا يعني ما نكونش دائما كل نهار كندير لكم لي لايف بحال دابا ولكن ما تخافوش غنبقى معكم دائما انا غادي ندير لكم لي لايف يكونوا هانيين. بالنسبه بغيتي تبدلي مرحبا حبيبتي على راس والعين دوزي بريفي ونهضروا في لي ديتاي ما عندناش مشكل كنشريو كنبيعو كنبدلو كنديرو غوبريز كاع داكشي اللي بغيتو كنديروه. النباله فاطمه ام ايه كوثر هاد النباله كتبقى ب 10600 درهم 10600 درهم اللي هي 1,12,000 ريال 1,12,000 ريال هذا هو الثمن ديال هاد النباله. اختي هذيك ديال الحصيره بشحال 4400 درهم 88,000 ريال. هذه اللي فيها هاد لي 3 تريونغل 4400 درهم اللي هي 88,000 ريال. انت عافاك وريني شي سلسله بغيتها الماما تكون 45,000 ريال. هذه كتبقى ب 3000 درهم 60,000 ريال. هذه اللي انا لابسه هنا زوينه فوالا كتبقى ب 3000 درهم اللي هي 60,000 ريال. غنوريكم خويتمات باسمنه بليتو اسمحوا لي مناسبه بطبيعه الحال حاجه ديال الحجوجي غافينيتي هادو ديال القدس نتوما عارفينهم طونطونس زوينين بزاف وصحاح شي حاجه زوينه كيبقاو ب 3200 درهم 64,000 ريال. هذا اللي انا لابسه 64,000 ريال اللي هي مرحبا باردون 3200 درهم اللي هي 64,000 ريال. هذا هو الثمن ديال هاد قايل كنهضر في الواتساب
شوف انا لا هي تعرضهم لك دابا الحويقات انا حطيتهم تعرضهم 3000 1700 1800 3200 درهم أي هي أنا حطيتهم غتعرضهم لك 64 يتفرجوا ألف فيهم. ريال 3200 درهم 3200 درهم هي 64 ألف ريال. هذا هو الثمن ديال هاد لاباك. كيوزني لها الو الله يجزيك هاد لاباك بمغياج فيه لي بول كيبقى ب 2700 درهم 2700 درهم اللي هي 54 ألف ريال. هذا كيبقى غير ب 54 ألف ريال اللي هي 2700 درهم 2700 درهم. ثمن جد مناسب ديال هاد الخاتم. فوالا اي هو راه كتصدق حدايا 2700 درهم. ديالاش 2700 درهم اللي هي 54 ألف ريال. واخا خيتي دابا دابا نصيفطوك على من سالي نصيفطوك بالعيون. هاد لاباك كيبقى ب 2900 درهم 2900 درهم اللي هي 58 ألف ريال. وبيان 280 يورو 290 اورو اي فهاد النمر ولا خليني في الواتساب 2900 درهم براسلي نصيفطوك اللي هي 58 ألف ريال. كاين هذا اللي كنوريكم هنا كيبقى ب 2600 درهم 2600 درهم اللي هي 52 ألف ريال. 2600 درهم 52 ألف ريال. وبيان 260 اورو 260 اورو ولا 2600 درهم اللي هي 52 ألف ريال. فوالا فوالا كاين هاد لافاك انا نحيد هاد لافاك ديال مارياج كيبقى ب 2800 درهم اللي هي 56 ألف ريال. راني عرفتهم وعارف 2800 درهم 2800 درهم هي 56 ألف ريال. شي حاجه زوينه للبنات تري شيك. انا بيرسونيلمون جادور هاد لو ستيل هذا فيهم لي بتيت بول هنايا وشي حاجه يعني ما مجلطاش ماشي كاع هادو بعدا بليتو اللي كنوريكم دابا كاملين ما يعني ما لابسينهمش بزاف البنات. الا خديتوهم غادي تكونوا البنات اونيك وشي حاجه زوينه وتري شيك وكلاس. ماشي كنقول هادوك اللي فيهم العش هذا ولكن انا بيرسونيلمون كيف كنقول لكم ديما هادوك اللي فيهم العش هذا سي يعني دي مودابل يعني شحال هادي كانوا هادو شي حاجه زوينه وكيجيو كلاس وشيك. المهم نتوما راكم عارفين كيبقاو ب 2800 درهم اللي هي 56 ألف ريال. هذا حتى هو البنات كيجي مزيون كيبقى ب 3500 درهم 70 ألف ريال. 3500 درهم. راجية الفردوس اختي عجبتيني بزاف والله. قولي لي واش كتعاملوا يعني بالكريدي كل شهر نكمل لكم. راجية الفردوس 3 شهور اختي 3 موا تعطي افونس و لو موا و فوالا هادشي اللي كاين. السلام عليكم. شحال السنسله اللي بحال توانك السنسله يعني هاد السنسله مع هادي مرحبا. بالنسبه لهاد السلسله مع التعليقه ديالها مع كلشي كتبقى 12700 درهم 12700 درهم 12700 درهم هي 1,054,000 ريال. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. شحال البراسليات هادو ثلاثه كيبقاو ب 1,30,000 ريال اللي هي 11500 درهم باردون 11500 درهم. عافاك جاوبيني اختي بغيت بوندونتيف ديال الفيس كبيره. قلتي لنا محمد حبيبتي قبيله قلت لك ما كايناش باس بريفي الا بغيتي نجيبوها لك سور بوندونتيف. عريج الحياه هاد اللي غتقولي انا لابسه لكم هنا كتبقى ب 170,000 ريال 8500 درهم 8500 درهم اللي هي 170,000 ريال. شحال السلسله فقط هي والعلاقه ديالها هذه 12700 درهم اللي هي 1,054,000 ريال. السلسله بالتعليقه ديالها بكلشي 1,054,000 ريال هي 12700 درهم. اختي شحال داير الكوليي غير صغير ما فهمتش انا كوليي ما عرفتش خويا انوار الحبيب اللي عندك هذه الله يحفظك ثمن الجرام 400 درهم 8000 ريال.
لي بوكل شحال؟ غزال الغزلان مرحبا حبيبتي. هاد لي بوكل اللي انا لابسه كيبقاو 8600 درهم 8600 درهم. فوالا واش كاين سنيسلات ديال 600 درهم. سلمى برادا نو اختي ما كنديروش حنايا الخفيف حيت الغافينيتي ما كيخدمش البوا خفيف غير ثقيل. عافاك واش خواتم ديال المارياج بالغرام شمش بلي موديل اختي ما كيمشيوش بالغرام بلي موديل ايماج فلو لا موفيز كونيكسيون بارتو نتوما عارفين هادشي. فوالا بالنسبه لهاد الخاتم هذا اللي لابسه لكم انا كيبقى 3500 درهم 3500 درهم 70000 ريال. كاين هذا تا هو البنات زوين بزاف. يلا داك النهار اون فوا لبست واحد بحالو بعتو عرفتي زوين بزاف والله كيعجبني هذا. يلا دخلناه جو بونس بوغ لا بروميير فوا اللي غادي نلبسو لكم. انا براسي عاد كنكتشفو شي حاجات فاش كتكون مازال جديده كتلاحظوا انا براسي كنبقى كنكتشف كنشوفوا شي حاجه زوينه ولا لا. والله الا الناس عرفتي هذا غزال حيت ديجا كنت بعت واحد بحالو وكيجي غزال في البيسه. والله الا اون فوا لبستو في واحد اللايف تباع وهذا وقيلا خوه غير هو وقيلا موان شير كو لوطر. فوالا كيبقى ب 3200 درهم اللي 64000 ريال. فوالا كيف دائما كنقول لكم بالنسبه لي جون اللي غادي يدخلوا غير باش يخسروا الهضره ولا يقولوا شي هضرات ماشي هذيك راني كنبلوكي و خرجوا من اللايف من الاحسن ما عندكم علاش اصلا تدخلوا حيت كنبيعوا هنايا ونشريو في المعقول. دايوغ هذا السوق ديال العيالات دونك الرجال اللي ما عندهم غرض يخرجوا في حالاتهم احسن. اختي طوينغاز ب 600 درهم مرحبا موجودين. كاينين هادو انا نوريكم البنات كيبقاو 1700. لا مازال ما كملت بقي لي هذا. غنوريكم البنات هاد لي بوكل 3 دي. صوبي هادو ركبي بعدا هادوك تما سربي راسك. شنو هذا باقا ما عندهاش وركبيهم هنا وحطيها هكا باش تلقى باش ما تعذريهاش. ديريلهاش العادات. فوالا بالنسبه كيف قلت لكم لهذا الخاتم اللي كنوريكم هنا انا هاتي سلسله طويله بلا تعليق. نورا المسعودي 6000 درهم 120000 ريال. هذه بوحده كتبقى ب 6000 درهم 120000 ريال. بالنسبه لهاد لاباك دو مارياج كيبقى 3200 درهم 64000 ريال. شي حاجه سي جوست مانيفيك البنات كيحمق والله العظيم زوين. بيرسونيلمون هاد لو ستيل هذا اللي كيعجبني ندير كيجي زوين بزاف والثمن ديالو جد مناسب كيبقى ب 3200 درهم. قولي لي كوني دايره شحال هذا صحيحه شي هنا باش ديريها بالك. هذه اللي لابسه هنا الغاتكو كتبقى 170000 ريال 8500 درهم. هذا اللي هذه اللي هنا كتبقى 6000 درهم 30000 بليتو 60000 ريال 3000 درهم. خليها ليا. نورا المسعودي شنو نخلي لك اختي؟ خلي لي كومونتير قولي لي شنو بغيتي نخلي لك. خوات المارياج غاليين عندكم بزاف باش ما تبيعوش بالغرام دابا كله كيتباع بالغرام. خويا ملي كتفهم في هادشي ما تكون غير شي دهايبي وبان لك تكتب في الكومونتير. ام يوسف هنا اختي شوفي الدبالج هاك 1200 هادو لي بول ديال التبادل تقريبا. هاتي وكاينه هذه 1700 كتجي حتى هي زوينه شوفي معايا. هذه كتبقى 1200. حتى خديها دابا علاش كنتي في هادو حتى هذه زوين 1700 درهم ديك زايده 100 درهم عاوتاني. زوينه كتجي في البيت. كاين هذه هذه عاوتاني عجبتني احسن. لا سامبليسيتي. لا سامبليسيتي بزاف. هادو انا كنت باغيه هادو ديال هاد الديكور اخر ما يكون راني عارفه. دابا شحال خليك هادي لا سامع بنت لويزا وشحال دايره لميا العزوزي 1700 درهم في الروج. 1200. والاخرى خلي سميره اليوبي وي زوينه الله يحفظك. خويا شنو بغيتي عندي على والله ما نقدر نحيد كدير 1700. محمد عامر مرحبا خويا. حنا كاينين في شارع الوفاء حنا جيت نقصروا في مدينه فاس ولكن خويا الا كنتي في شي مدينه وحده اخرى نقدر نصيفط لك لاي مدينه بغيتي. اختار الخاتم اللي يعجبك انت نصيفطو لك حتى لعندك. سيل تو بلي طوانق مدورين فيهم الحجر كنتي لبستيهم بشحال وشحال كتحسبوا الجرام. حكيمه ايت وزدي اختي ما عقدتش انا على ان حواق كتهضري ليا. دائما كنقول لكم بقاو ديروا سكرين وصيفطوا في بريفي. اختي خلي لي سلسله طويله بلا تعليق وخلي لي سلسله ديال الفراشه. نورا المسعودي مرحبا
مرحبا اختي الا بغيتي هاد السلسله هذا انا غنخليها ليك. واش هادي علاش كتهضري؟ السلام عليكم. اسكو vous avez des louis d'or؟ bien sûr محمد باك اوني ولا اون فوالا. زين دوك الحلقات ديال الحضور اللي لابسه بشحال وريهم لي سيل تو بلي. مالك المشيري ها انت اختي شوف هادو كيبقاو ب 8600 درهم 8600 درهم 8600 درهم. ماشي مشكل لا ضروري نعطيها فوالا. هادي كيف قلت لكم كيبقى ب 3200 درهم. الدولة ما عطاتها ان شاء الله نخلو يوميا 400 درهم للغرام. فاشي زوزو هادي اللي لابسه هنا كتبقى ب 170 الف ريال اللي هي 8500 درهم 8500 درهم. ام علي هادي 3 براسلي كيبقاو ب 11500 درهم 11500 درهم اللي هي 1,030,000 ريال 11500 درهم. ريان مروان البراسليات فرونسي كيف قلت 11500 درهم 11500 درهم. مها خليف الغافل 8600 درهم 8600 درهم. غنوريكم حلقات وحده اخرين ديال القضيه قسما بالله الا بات ذهب للعيالات ديتو زايد ب 20 درهم انا ما بغيت نمشي على هذا. شوفوا معايا هادو ديال حريم السلطان كيبقاو ب 1700 درهم 1700 درهم 34000 ريال 1700 درهم. اختي البنات عندهم الحق الصراحه ما كتبانش مزيان. بوسينه محمد ميرسي بوكو على الكومونتير ديالك. اختي انا راه كنحاول ما امكن نقرب لكم باش تشوفوا مزيان. من سلا ورددنا مسكينه الكورميط دينا لها فلوس. سناء جاد مرحبا اختي الا بغيتيهم نقدر نخليهم لك. شيت هذاك اللي فراس والله ما خلصات هي كتحلف وانا كنحلف. الا بغيتي تسمعيها نعطيها لك الواتساب. 1700 درهم 34000 ريال بالنسبه لهاد الحلقات. حيت تيسرت معكم. فاطمه جاها انا كنوريكم حويلقات بازمنه مختلفه. كونيكسيون خايبه 1700 درهم 34000 ريال. هادو 2000 درهم 40000 ريال 40 بلوتو 2000 درهم 40000 ريال و بيان 200 اورو 200 اورو ولا 2000 درهم. هذا هو الثمن ديال هاد لي بوكل. خالد مفتوح خويا هادي كتبقى ب 8500 درهم 8500 درهم 170000 ريال. سالو جو بو سافوار بري براسلي s'il vous plaît. سعيدة بن لي 3 براسلي سا كوت 11500 درهم هي 1,030,000 ريال 11500 درهم. سلام ديك الكورميت اللي دايره شحال جاوبيني. فاطمه جاها علاش اختي نجاوبك راني كنشوف لكم اختي خليني نشوف داكشي كامل. هدايا محمد علي ها انا اختي شوفي خوله حلقه 8600 درهم. تمام براسي اختي الله. سناء جاد لي 3 براسلي كيبقاو ب 11500 درهم. حبيبتي بغيت شي خوات معادين والخاص شويه ديال المرياج. لالا ناهيد موجودين اختي قولي لي غير انتي لو مونطون اللي يناسبك الثمن اللي يناسبك وانا نوريك اللي بغيتي. فاتي بارك اختي ما فهمتش الكومونتير ديالك ما اين غورميت. بون بالنسبه لهاد الغورميت اللي لابسه هنا كتبقى ب 1700 درهم. جيسبر تكوني معايا وكتسمعيني. 1700 درهم اللي هي 34000 ريال. بالنسبه لهادي ديال الفراشه كتبقى ب 1800 درهم 36000 ريال. غير العشيه نبدا شويه. شوفي هذا غزال
لا كبير. اللي بدي حقها بكم يجي باش زعما ما باينش بزاف برك كبير انت ولا اصلا عندي ما شاء الله ربي جيت يخليك مع لي المغرب لك. جات لي تفرقها وكاين باش غير رقيقه. هذا ندير لك مع بغميز. لا ندير لك مع واحد السولير ديال الرافينيتي هذاك حيت كتشوف كتوزن نجرب نديرو زويونه غتقول لي فاطمه ار اف ما كايناش ديال اليد شحال بمليج ديال بلاش هذا كيتلبس بوحدو كتجيك مع سولير نزيدو سلام اختي واش نلقى عندك شي براسلين سيتادير غورميت اسماء وهبي البراسلي ماشي هو غورميت لو براسلي هو هذا اللي كيكون كيتقفل ولي غورميت هما هادو سنيسلات كاينين قولي لي غير لو مونطون اللي يناسبك اوكي ميرسي بوكو جو طون بري حبيبتي سعيده سلا ديال كاينه يا هادشي دوزون vers la France sécurisée محمد باك نو اون ليفري با لور دو ماروك سي جوست لي فيل دو ماروك حيت انتردي لينا بون نقدر تخلي لينا لادريس ديال شي واحد من لا فامي ديالك هنايا في المغرب ابخي حنايا نوليو نصيفط هما يوليو يصيفطوا لك داكشي اللي بغيتي والله يجي الخضره راه خلي نديرها مارياج 1500 درهم هكا كيشعلوا ديالها جوج ام جوهريه 1500 درهم جو بونس با واش كاين خاتم ديال 1500 درهم كاين 1800 ولا 1700 للفوق ار سي قولي لي اختي شنو بغيتي تشوفي وانا نوريك مرحبا هدى هيشو كاينه هادي اللي انا لابسه لكم هنا كتبقى ب 8500 درهم 170 الف ريال 8500 درهم لك ناهيد ناهيد اختي هذا اللي انا لابسه هنا كيبقى بوحدو ب 10600 درهم 1,012,000 ريال 10600 درهم 10600 درهم هي 1,012,000 ريال صحيح حتى يحيى كا اي اف 350 درهم اخويا اللي هي 7000 ريال coucou m'appelle Rima Mahi vous pouvez me montrer une chaîne pendentif clé une chaîne moderne s'il vous plaît Rima Mahi montre-moi عاوتاني le montant اللي يناسبك يعني الثمن اللي بغيتي وانا نوريك لا شين بوندونتيف اللي بغيتي في الحجره ناصي الشرقاوي هذا كيبقى ب 12 10600 درهم 10600 درهم 1,012,000 ريال الله يبارك فيك لا كاب ديال لويزا 21 راه كتشوفي كيما هذا جاي هو هذاك هذا هو اللي قيسنا قبل الحجر تاع زين قلتي لي تاع عجبني سيدة بن لادريس ديالنا ايبانغلي في كومونتير شارع الوفاء حين جيست في مدينة فاس حبيبها فكوني موديلات في خويتمات الزواج شريت 3 ميزان مبغيتش تجي بزاف حيت جربتو كيتحيد وما كنبقاش نلبسهم كيوليو خايبين حفصه مرحبا حبيبتي كاينين لي براسلي ما فيهم حتى حجره ديجا وريتهم لكم في لايف ديال البارح وفي لايفات قبل كاين بالنسبه لي مارياج كاين هذا اللي انا لابسه 4200 درهم كاينين بزاف ديال لي مارياج قولي لي غير الاثمنه اللي تناسبك انت وانا نعرف شنو نوريك هذا كيبقى ب 2700 درهم 2700 درهم هذا جيب واتي 54,000 ريال بالنسبه لهاد لا باك دو مارياج انا هذا نبيعو طاير وهذا يبقى هذا كيتباع طاير 2700 درهم هي 54,000 ريال هادي العلوي هادي منوره بوجودك ميرسي بوكو جبتي لك سلسله خريشه سمعت بغيت ميم بلورو عافاك داكور حبيبتي واش عندكم واحد خاتم سيدي فوالا هانتوما شوفوا معايا
درت البقعه هاد سنيسله 1750 درهم. بالنسبه للاخت اللي طلبات لي السلسله ديال التعليق بليتو ديال الخريشات 1750 درهم. فوالا وعليكم السلام. الله يحفظك اخويا، الله يعاون عليك. جيتي الغزاله كنت نتسناك من البارح. خصك أنا فاطمه. نسيت مرحبا بحبيبتي فاطمه زهره. راه من قبيله وانا دايره اللايف. جو بونس بلي انتي اللي ما دخلتيش. مرحبا بك، ماشي مشكل. 1200 درهم عافاك. بالنسبه واش في السلاسل ديال العنق وي كاينه. كاين هذيك راه تاخذ اخويا. واش هنا فيه شي بيتي فيه شنو فيه بيض هذا تاع بيض، الرويس في البيض. هذا البيض هذه هذه هذا الدورة. لا ها انتم الناس حتى هذه كتبقى ب 1200 درهم. لا انا دابا حنا ما خاليش 1200 درهم. حجره تما بوطه ماشي حجر 1200 درهم هي 24,000 ريال. بالنسبه لهاد السنيسله هي الكيف ديالها افيكس. فوالا شوفوا معايا. صوتينا هادي نصوروا هذا. ها انتوما 1200 درهم، ثمن جد مناسب. شنو ضربني في راسي. فوالا شوفوا معايا هذا كيبقى ب 2500 درهم 2500 درهم. جبيني داك الخاتم الزواج اللي دوزتيه ب 1200 وريه لي عافاك. تيبغي يقبل من الحاجات الصحيه. دوز انا شري 1200. معايا الراجل ماشي مشكل اخي. هو ما كاينش دابا نهيد دوز انا شي خاتم ب 1200. ما دوزتش، ما عندناش شي خاتم داير 1200 درهم. 1500 درهم وما كاينش ديال المغياج. لا اختي راكي واقيلا غير غلطتي. هذيك سلسله الوليله راني قلت 2200 ما كايناش 1200. يمكن الا جيتي تكتبي جوج وكتبتي واحد ما عرفتش طيح واحد طايسي. واش هذا ضرني في راسي. ان شاء الله كنت الجمعه ولا بعد فيك ان شاء الله الله يجيب 1200 درهم 24,000 ريال. هذيك اللي وريتكم دابا دايره 24,000 ريال. كبيره اللي في عنق. هذه بالتعليقه ديالها بكلشي دايره 12,700 درهم. 1,54,000 ريال. 1,54,000 ريال. هذا كيبقى ب 2500 درهم اللي هي 50,000 ريال. وبيان 250 اورو 250 اورو. الله عليك مزيانه يا ربي يعطيك العين. امين يا ربي. ميرسي بوكو. شوفوا معايا هذا كيبقى ب 2900 درهم اللي هي 58,000 ريال. 2900 درهم اللي هي 58,000 ريال. 2900 درهم ولا 290 اورو. هذا البنات حتى هو شي حاجه زوينه وكيجي في اللبسه رائع. والثمن ديالو 3500 درهم. 70,000 ريال. 3500 درهم اللي هي 70,000 ريال. 3500 درهم. نهيد دونك غلط. الا ماشي انت اللي غلطتي في الرقم انا اللي غلطت. ما كاينش حاجه خيتي 1200 درهم. نهيد كنتي كتسكني غير هنا قريبه حدانا اجي عندنا المحل. مرحبا بك حبيبتي. ياسين راه كاين. قال لك ياسين غير هنا اجي للمحل شوفي بعينك وخدي اللي بغيتي. شحال كنسلم عليك ياسين نهيد. فوالا جاوبي اوكين ريبون. ريما ماهي نو حبيبتي راه غير ما شفتش الكومونتير ديالك. فو بوفي مي ريبيتي لو كومونتير باش نقدر نجاوبك ونشوفو ونشوف شنو قلتي لي. ماشي هذا
هذا دوز ماشي موجود. بالنسبه لهادو كيف قلت لكم 2000 هادو اللي هنا هما قدامي انا جو سور دوز. هادو كيبقاو ب 2000 درهم 140 الف ريال او بيان 200 اورو 200 اورو ولا 40 الف ريال. هادو كيبقاو ب 1800 درهم 36 الف ريال ديال لانفيني. فوالا هادو كيبقاو ب 1800 درهم. نجي تبارك الله عليكم. الله يبارك فيك اختي ناهيد تدوزي المحل. الله يبارك امين يا ربي ميرسي بوكو. فاطمه المالكي اختي ماشي الكومونتير ديالك ممكن يعني تعاودي تكتبي ليا. هاد لي بوكل كيبقاو ب 1800 درهم 36 الف ريال 1800 درهم اللي هي 36 الف ريال. هادو كيبقاو ب 5000 درهم ديال لويزا ديال الفروج 5000 درهم 100 الف ريال. كنشوف لي كومونتير سي تو بلي وريني غورميت ديال انا نسا. ايمان زاير اختي واش سنيسلات ولا غورميطات ولا حويلقات شنو بغيتي ديال البنيتات الصغار؟ فوالا شوفوا معايا هادو كيبقاو ب 5000 درهم. ما عرفتش واش كتبان لكم الفروج ولا لا. ها شوفوا معايا سنسلات حاجه زوينه ب 24 الف ريال. هيا اختي هذه صحيحه وزوينه. كلي ديال هذاك السلسله ديال الكلي ديال الساروس. ريما ماهي انا اختي غادي نوريك دابا سنيسله ولكن ماشي بداك لو مونطون اللي بغيتي. فاطمه المالكي هيا اختي ب 1200 درهم هي 24 الف ريال 24 الف ريال. بالنسبه لهاد السنيسله اللي كنوريكم دابا. الو اختي خوات مني في يديك شحال مريم هاكي قولي لي راه خدامه. دابا شحال واصل الغرام؟ 400 درهم الغرام 8000 ريال الغرام. سلمي على ياسين وقولي له الله يسخر ويجيب رزق. امين يا ربي ميرسي بوكو حبيبتي ناهيد سي جونتي الهلا خداك الزين طوب بزاف ميرسي بوكو. دوك البراسليت اللي في يديك بشحال؟ لي 3 براسلي اللي انا لابسه كيبقاو ب 11500 درهم 11500 درهم اللي هي 130 الف ريال 11500 درهم. بالنسبه لهادو بثلاثه اللي انا لابسه انا زبايا واش بداو الخدمه ما عرفتش اخويا ما عرفتش حنا بعدا حالين لي زوطخ جو سي با شنو دايرين. الله يبارك فيك اختي فاطمه ميرسي بوكو. هذه اختي كتبقى ب 2600 بالنسبه للاخت اللي بغات لا شين بوندونتيف كلي كتبقى ب 2600 درهم 52 الف ريال 2600 درهم اللي هي 52 الف ريال 2600 درهم اللي هي 52 الف ريال او بيان 260 اورو 260 اورو. هيا اختي ديال الكلي الا بغيتيها. اختي خوات مني في يديك بشحال؟ انا ساميه جاوبيني واش اذا ساميه نو اختي ما كنقبلوش لي شيك تي بي او ولا كاش. هذا اللي انا لابسه هنا كيبقى ب 5500 درهم 110 الف ريال 5500 درهم. سينو خويا او بيان اختي جو سي با ديال من البروفيل كنتي كدوي لي على هذا الخاتم كيبقى ب 82 الف ريال 4100 درهم 4100 درهم او بيان 410 يورو 410 اورو ولا 4100 درهم. بالنسبه لهذا اللي لابسه هنا فهو ديال لونسومبل وهذا كيبقى ب 2200 درهم 44 الف ريال. فاطمه حنين صافي Je pense la bague plus l'alliance. وعيط لك الراجل
المغياج. هذا اللي هنا في اليمين ماشي ديال المغياج، هذا سامبل. كاين هذا اللي هنا ديال المغياج، هذا ديال المغياج واخا خارج المغرب كان اللي يبغيو غير في المغرب. فوالا غادي ديري الايس كريم وغتصيفطيها لي الا كنتي باغي تصيفطها لشي بلاصه هنا في المغرب. داك ملي جيتي لا لا الطايات كلهم لي طاي كلهم. هذا اللي انا لابسه هنا كيبقى ب 10600 درهم، 1,012,000 ريال، 1,012,000 ريال اللي هي 10600 درهم. عافاك شرت 3000 6000 7000. حنان بلديه ولا روميه؟ 6000 7000 شد. عرفتش 2600 درهم اللي هي 42000 ريال، 2100 درهم، 2100 درهم اللي هي 42000 ريال. بالنسبه لهاد لي بوك اللي كنوريكم دابا 2100 درهم اللي هي 42 بليتو 210 اورو، ولا 2100 درهم اللي هي 42000 ريال. كاينين هادو كيبقاو ب 1700 درهم، فوالا 34000 ريال. هادو 34000 ريال 3 دي 1700 درهم، و بيان 160 يورو. هادو لو ميم بري حتى هما كيبقاو ب 1700 درهم، 1700 درهم هي 34000 ريال. فوالا 34000 ريال. هذا هو اللي شحال تزيد البارح كنت غلطين البارح في هادو في بري كتغلطي ديما غادي ترسي راسك باش ما تكون دير لنا. هي بشحال قالت لك انا قلت ماشي هذا هو 3500 هذا اللي شعرتو. ما عقلتش ديك السلسله نو سي با مون ستيل بلتي. اوكي ميرسي شكرا. الاميره شي حاجه هذه اللي انا لابسه هنا كتبقى ب 8500 درهم، 8500 درهم، 8500 درهم اللي هي 170000 ريال. 8500 درهم 170000 ريال. بغيت شرت لا فاطمه جائنه شرت واش هذه اللي انا لابسه هنا كتبقى ب 11500 درهم، 13000 ريال. مزواج يدك بالورو. هام ايتو هذا اللي انا لابسه لكم هنا ديال المغياج ساكوت 550 اورو، 550 اورو، 550 اورو. هذا ماشي تيهكو خليه غير شي هكا بيديك. سلام ريحه بشحال كيبدا الغادكو ديال ايوب حبيبتي. ما كاينش الغادكو ديال اليد، كاينين غير ديال العنق بحال هادي اللي انا دايره كتبقى ب 8500 درهم، 170000 ريال. ديال اليد ما كايناش. سلام زين شحال دايره الكورميت اللي في عنقك فاتي 8500 درهم، 1500 درهم، 170000 ريال. عافاك الكورميت اللي في عنقك شحال الثمن ديالها؟ زكريا جناتي هذا اللي انا لابسه انا كتبقى بليتو ب 8500 درهم، 1500 درهم اللي هي 170000 ريال. رشيد خويا هذا اللي انا لابسه هنا راه موديل جديد، يلا خرج هذا لو ستيل هذا كيبقى ب 5500 درهم، 110000 ريال. 5500 درهم هي 110000 ريال. تي بغيت خوات المغياج. كلثوم ماموني اختي راني كنت كنوريكم خويتمات. قولي لي لو مونطون للناس نكون نولي نوري لك. مرحبا. وداد محمدي كيف كنقول لكم محمدي لا ليفريزون غراتويتمون كنصيفطوا لكم لارتيكل يعني بلو بري نتوما كتعرفوا تخلصوا لو بري ديال لارتيكل. بحال مثلا هذا خديتوه ب 110000 ريال كتعرفوا تخلصوا 110000 ريال. لا ليفريزون حنا كنتكلفوا بها. رانيا رميسه كاين انا لابسه 3 هنا، كاينه هادي اللي لابسه لكم هنا كتبقى ب 3000 درهم اللي هي 60000 ريال. كاينه هادي ديال الغادكو كتبقى ب 8500 درهم 1500 درهم، وكاينه هادي كتبقى ب 12700 درهم. سينون بغيتو لونسومبل كامل فكيبقى ب 2,070,000 ريال.
بالنسبه لونسومبل فين كاين يمكنكم كيف توصل للدار. جانا نصيفطوا لك اختي حتى للدار لا كوموند ديالك كتوصلك حتى للدار. حنا كاينين في مدينه فاس ولكن كنديروا لها ليفرازون جميع المدن المغربيه. جانا رقم التليفون اختي راه ايبانغلي في لي كومونتير 06 61 72 24 79. هذا هو الرقم ديالنا ديال الواتساب. Je pense si je me trompe pas del 470 حاجه كيما هكا ولا لازم هزها لي اون فوتو باسكو بعثت الراجل ديالي لي فوتو بصح بعثتهم له دو فاس. بغيت نبيع خاتم الذهب بيد اسامه. مرحبا خويا اللي بغى يبيع شي حاجه مرحبا. فوالا صحاح هادو ديال الحجوج تي دابا ما بوكو توب فينيتي هادو ماركه اسيل ديال بوغيرا وي وحتى يعني لو بري ديالهم جيد مناسب كيبقاو 8600 درهم وصحاح وزوينين تقال. اختي الكورميت اللي في عنقك شحال ام نعمه كتبقى ب 8500 درهم و 1500 درهم 170 الف ريال. واش عندكم بغاسلي كافي ديالي بغيت تسدلي فيها الساعه فاطمه الجهه كاها بغيت نعم لا شوف فيهم والو شنو ما بدا لي بوكل لا صرت لا سور كوموند اختي الا بغيتيها. اش ميزان دوك هادي عمرك كتحط بالمقلوب كتوصلوا لكازا جناوي حبيبتي كنوصلوا لكازا فابور يعني حتى للدار عندك. كتعرفي انتي غير تخلصي لا كوموند ديالك اللي تقديتي صافي. ثمن السلسله طويله واش رويال وي بيان سور هند سعدان رويال اختي انتي شوفيها. هذه كتبقى ب 12700 درهم 12700 درهم 12700 درهم. واش عندكم براسلي ما عمرتناش العام موجه وي حبيبتي راني يلاه كنت كنوريكم حويلقات ديال البنيتات فيهم ملي صغيورين يجيو مع البنيتات. جيسبر تكوني كنتي معنا في اللايف سينو تقدري تعاوديه ولا دخلي لاباج كونيكسيون ولا خايبه. كيف قلت لك دخلي لاباج فيسبوك ديالنا غادي تلقاي لي فوتو افيك لي بري. صافي معاك الحاجه نصحي لكم كيكون مشكل فاش كنريح داك المره كان مشكل. حنا في الدار حتى جبناهم عاودوا لينا داكشي ديال الويفي انستالاسيون. اختي ممكن تقبلي نجيو داك الخاتم السامبل ديال المارياج اللي في صباعك الوسطاني ماشي مارياج هذا منيه حدافي هذا بوحدو اللي انا لابسه ديال المارياج. هادو اللي هنا ماشي ديال المارياج ها نتوما هذا اللي لابسه هنا ديال المارياج. سينون كتهضري لي على لي زوطخ ما عرفتش انا قربت لك وانتي ديري سكرين وباس بريفي الا كنتي انتريسي ولا كتقول الثمن. هند سعدان هنا اختي ها الحلقات كيبقاو ب 8600 درهم و 1600 درهم 8600 درهم. المره مزيز نزلي اختي طويله بلا تعليقه. رانيا رميسه السلسله بلا تعليقه كتبقى ب 6000 درهم 120 الف ريال. هذه بوحدها كتبقى ب 120 الف ريال 6000 درهم 8000 ريال. بلكي ما جاوبتينيش حيت ما فهمتش لي كومونتير اللي كيكونوا بانال ما كنجاوبش عليهم. بريس نيسلا في يديك ساره ال هادي اللي انا لابسه هنا الاولى هاد لا غورميت كتبقى ب 1700 درهم 34000 ريال 1700 درهم 34000 ريال. سينو كتهضري لي على هادي كتبقى 36000 ريال 1800 درهم 1800 درهم هي 36000 ريال. بالنسبه لهادي الحصيره 4400 درهم 88000 ريال. مرحبا بريهام قلت لك ريهام عندك تنسى ليها السنسله مرحبا انا قلتها ليه دابا قال لك صافي كوني هانيه. تحياتنا لريهام ولات المحل هي اللي سميتها ريهام مره واحده اخرى كنحييوها. فوالا انا ام صلاح واش عندكم خاتم ديال التاج
موجودين. واش ديال المارياج كاينين موجودين. سي محمد نانو خويا صح وتقال اخيتي ما كاينش هاد البراسلي اللي كتقول لي عليه انا جاوبت. غتقولي لي الساعه 470 دولار ولا ما عجبكش رديها اخيتي رد لك فلوسك ما عنديش مشكل. شكرا اختي. دبت اختي خلي لي سلسله طويله. نور المسعودي مرحبا حبيبتي. واش غير سلسله بوحدها ولا سلسله والتعليقه؟ ما عرفتش حيت ديجا واحد البنت بغات السلسله بوحدها، ما عرفتش واش انتي هي ولا لا، ما عقلتش. باس بريفي دوزو واتساب حيت اللي كيكونفيرمي لا كوموند في واتساب هو اللي كياخذ لارتيكل. حلقات اللي لابسه بلوغو. بالنسبه للحلقات اللي انا لابسه ساكوت 860 اورو 860 اورو. بالنسبه للسلسله بالتعليقات ديالها ساكوت 1260 يورو 1270 اورو. شحال وصل الثمن ديال الذهب بالغرام؟ 400 درهم. سي اون كيسيون بان الوجه لازم. فاطمه ابي نو ماشي انت اللي جاوبتك، قلت لك ما كنجاوبش على كيسيون بانال، ماشي على لو كومونتير ديالك، على واحد الكومونتير ديال الدراري اللي كيبقاو كل ساعه كي كومونتيو. سي بور سا قلت لهم ما كنجاوبش على لي كيسيون بانال، مي غير غادي تسوليني فين كاينين ولا شي حاجه. ودايوغ البنات كاملين كنجاوبهم، ما عنديش مشكل. فاحنا كاينين في فاس، في مدينه فاس بالضبط، في شارع الوفاء. حنا نرجستري قصفرو في مدينه فاس. مرحبا بختي فاطمه الزهراء وكاع البنات اللي معانا. قلت خويا خرجت لي من فمي ميت لي فيها شحال. هذه اللي انا لابسه هنا، هذه اللي انا لابسه هنا كتبقى بلوتو ب 8500 درهم 8500 درهم اللي هي 170 الف ريال. الله يسخر لك اختي. امين يا ربي ميرسي بوكو. وصل الثمن ديال الذهب بالغرام 400 درهم. فوالا عندي شي خوات الذهب نبيعهم تمام. الله يخليك خويا او بيان اختي. جيبهم لينا المحل مرحبا. كيعبروا 30 غرام الواحد. خوات الذهب 30 غرام 3 غرام ولا اختي ماشي 30 غرام ولا 30 غرام راه الشلتله ديال الذهب. نورا المسعودي انا اللي بغيتها صافي اختي. باس بريفي كونفيرمي لا كوموند ديالك. الا كنتي في مدينه وحده اخرى خلي لنا سميتك نيتك لادريس ونيميرو التليفون ديالك ومرحبا. واش نستافد درت كوموند البارح واش نمشي موراها ردات امانه انا اللي درت كوموند العراش كيبغي. وداد محمدي حبيبتي صيفط لينا في واتساب تما نهضروا في لي ديتاي اللايف. انا ما عرفتش شنو دايرين واش صيفطوا ولا لا. ياسين صيفطوا البنيته ديال قول لها صيفطها كتقولش غدا تمشي تجيبها ولا تنهارها في العرايش. قال لك راه راه بغيتي تمشي غتمشي. الا بغيتي هاد النهار غادي تمشي تلقيها راه عندكم تما في العرايش. مرحبا حبيبتي بصحتك وراحتك داكشي اللي خديتي. فوالا كيف سمعتي وداد. وداد البارح هي اللي كنا كنكتبوا ليها وداد. راه الامانه ديالك وصلت للعرايش، راه كنا نمشي غادي تلقايها. ماريا احمد الغادكو ساكوت 1800 بلوتو 8500 درهم 8500 درهم 170 الف ريال. هذه كتبقى ب 170 الف ريال. دوك البراسليت اللي دايره سعيد خويا هادو بثلاثه بهم كيبقاو ب 11500 درهم 11500 درهم اللي هي 1,030,000 ريال. Ça coûte combien le gramme? 800 dirhams pour le gramme. 30 grammes. بزاف. ميرسي بوكو الله يسهل ونجي عندكم. مرحبا اختي فاطمه في اي وقت. الله ودي. فوالا اختي واش كتبيعوا الكرا ولا لا اختي على حسب سا ديبون على حسب سا ديبون. سو كاينه كتعجبني. المهم دائما واخا كنقول على حسب كيعجبني نعاود مره على سا ديبون واش لارتيكل حنا خديناه ولا صوبناه. فوالا سلام اختي بغيت سلسله نتاع الروايه القصيره فيها تعليق على عين زرقاء حمراء الزرقاء العمره. اميره تروحي ما فهمتش اختي كومونتير ديالك ممكن توضحي ليا. رضوى احمد ردي عليا. ما
فهمتش اختي الكومونتير ديالك باش نعرف نرد عليك. لا موديل ميسيكا ناديه ندى. الخاتم ديال المارياج هذا اللي انا لابسه هنا كيبقى ب 5500 درهم، 110000 ريال. هذا كيبقى ب 110000 ريال. هادشي ما كنديروش اخويا، ما عنديش. ممكن نشوفو مزيان. مرحبا اختي ناديه، هانتي كيبقى ب 5500 درهم، 5500 درهم اللي هي 110000 ريال. جيسبيغ اختي ناديه تكوني درتي لي سكرين الا بغيتي. ولا من 12 عام موجه بيان سور كاينه هادي كتبقى ب 1200 درهم، 24000 ريال هادي. راويه عباسي اختي ما كان غاديين مع الميساجات اللي كيوصلونا كنجاوبوهم. كاين الناس سابقين ميمكنناش نصدقوك على السلسله ديال الاسم ما كنصوبوها سور كوموند، ما يمكنش تكون ديجا عندنا. الناس بالجرام كيمشيو بالموديل. هادشي ديال الجرام هادشي ماشي في السنه. حكيم ادريسي هذا اللي انا لابسه دابا راه اغلى واحد كاين في المحل، كيبقى 5500 درهم، 110000 ريال. هانت اخويا حكيم هذا راه داير 110000 ريال، اغلى واحد كاين في الخاتم. سينو بغيتي دوطخ موديل ويكون الثمن شويه مزيان ما عنديش مشكل، نقدروا نوريهم لكم. دوز بريفي اخويا الا بغيتي. مرحبا. ممكن تشوفي كوثر كيف قلت لك كاين هادي اللي وريتكم ديال 1200 درهم، هادي 24000 ريال. كاينه وحده فيها واحد لو نونوكس حتى هي كتجي زوينه بزاف. يوسف مروه 400 درهم. كدير اختي 1800 درهم هذه في النوار. من فضلك ممكن تجبدي لي السلسله اللي وراك راه انا الفوقيه الدور يجي راه فيني سلمى الرابعه. واش من في التحت ولا الفوق؟ واش هذه دوريجين ما عرفتهاش سلمى عاد جبتها لك البارح مازال عاقله. كيكونوا فيه واحد الخميس سلمى مطبوعه فيها جبتها لك وقيله البارح خرجتي من اللايف ولا ما عقلتش. رجعي شوفي اللايف ديال البارح غادي تلقاني جبتها لك سلمى. جو بونس انت اللي بغيتيها هذه. هذا الرابعه هذه ياك. الا كنتي كتهضري لي على هذه خلي لي كومونتير. وراني جبتها لك واقيلا في اللايف ديال البارح ودول البارح دو فوا انا كنجبد هذيك السلسله. الا بغيتيها ماشي مشكل نولي نوريها لك. بالنسبه للسلسلات ديال البنيتات هذا كيبقى ب 1000، هذه كتبقى ب 1100 درهم. فيها هاد لي نونوكس بليتو هاد لو نونوكس غير واحد. فوالا شوفي شوفوا معايا بليتو او بيان ايطالي فاش تقدر ديري معايا غيزلان اختي. ما كنليفريوش برا المغرب فقط مدن المغربيه. سينو تعطيني لادريس ديال شي واحد من لا فامي ديالك هنا في المغرب، كو سوا شي امي ديالك ولا من لا فامي ولا نامبورط كي بيان سور يكون ثقه. هذيك اختي فيها شي نصيفطوها لي. شويه هادكو براسلي ميسيكا اللي دايره ليلى دهبي. اختي ما فهمتش الكومونتير ديالك. كنبيو واش اختي داب بيان سور ذهب ابتسام. الشجيره صورتي اخويا ولا ما صورتيهاش؟ اذا شجيره اللي كنا اللي في يديك هذا لا ما صورتش. اري هذيك الحمراء مصوره. خليها غير في يديك وصورها. اخرى هذا اللي هذا قدي سميت موجة حبيبتي راني جاوبتك وليتك السلسله ديال 1100 درهم. حوريه ام هدايه حبيبتي ولي كتبي لي عافاك حيت ما شفتش الكومونتير ديالك. ابتسام الرجراجي تحمقي عويناتك حبيبتي ليلى خطيك. ام تسنيم او بيان تسنيم خساره بعيده. لا ما كاينش مشكل نقدروا نصيفطوا لك فين ما كنتي. مرحبا اختي على الراس والعين. شحال داير الثمن؟ ام تسنيم شحال ثمنه؟ شنو هو شجيره هذا شي فرا خاتم ديال اليمين 44200 درهم. نشوف تخفيت شويه. حكيم الادريسي مرحبا خويا. هذا اللي انا لابسه كيف قلت لك كيبقى ب 110000 ريال. هذا
كيبقى ب 120,000 ريال، ولكن راك غتخلي لينا لادريس ديال شي واحد من لافامي ديالك هنايا في المغرب نصيفطوها ليه، مي حيت ما كنصيفطوش لابو ظبي ولا لبرا المغرب. فوالا انت خويا هذا كيبقى ب 5500 درهم اللي هي 110,000 ريال. الا عجبك دوز بريفي دير ليه سكرين ودوز بريفي. سيريك سلسله جبتيها ليا غير مره وحده وعجبتني بزاف. سلمى ار الا بغيتي اختي نولي نجبدها لك، ما عقلتش يا سيدي هاد السلسله شحال دايره 3000 درهم كتبقى 3000 درهم اختي 60,000 ريال. الا بغيتيها دوزي بريفي خلي لينا ميساج نصيفطوا لك التصويره افيك لو بري ديالها، و الا بغيتي نقدروا نصيفطوها لك. خلي لينا غير لي كوردوني ديالك. اخر موديل في الخوات المغياج هاد العام الله يخليك جاد. هادو اللي كنلبس لكم راني لبست لكم قبيله دوز لكم بزاف ديال لي مغياج، وتا هذا اللي انا لابسه واخا هذا شويه في الثمن زايد ماشي مشكل. كاينين دوطخ موديل الاثمنه ديالهم معاوطه. الا بغيتي اختي تقدري تدخلي لاباج فيسبوك ديالنا بيجو ريهام، غادي تلقاي تما لي فوتو افيك لي بري، سينون دوزي بريفي ونصيفطوا لك لي فوتو افيك لي بري. ولا عاودي شوفي اللايف ديال البارح ولا هذا النهار راه كيبقاو اونغيستري في لاباج. تحياتي من الجزائر، تحياتنا لكم تحنا من قلب مدينه فاس. هادوك البراسليت اللي فيديك شحال دايرين؟ حفيظه بابا اختي هادو بثلاثه بيهم كيبقاو 11500 درهم. هما نورمالمون كيديروا 11700 درهم، ولكن نقصنا فيهم 200 درهم، نقصنا 200 درهم خليناهم غير 1,30,000 ريال. بغيت نسول على نظام واش عندكم الهام ريال سور كوموند اختي. وما يكمل علينا ما والو، كلشي الله خويا وكلشي كيجي برزقو. عاش يكمل علينا الله يهديك، ربي جايب الرزق ديالو هذاك بحولي. يمكن عندكم المحل سمير العميري خويا، المحل ديالنا كيتواجد في شارع الوفاء حين نرجس طريق صفرو في مدينه فاس. لا فيديو فلو من لا كونيكسيون ماشي من عندنا حنايا. حوريه اختي هاد لا بروميير غورميت كتبقى ب 1700 درهم 1700 درهم 34,000 ريال. هادي اخيتي مجوهرات ريهام 34,000 ريال 1700 درهم. جاد ميرسي لي خدك مرحبا جو طون بري. ايوا ليا ما عندي فيها كيفاش ايوا لا بيان سور كوموند مرت ايمن درهم غورميت 2000 درهم. كاينه هادي 1700 درهم وداد هادي كتبقى الهام رياض حبيبتي باس بريفي راه النيميرو تليفون ايبانغلي تحت في لي كومونتير دوزي بريفي. فاطمه الميدون سلام منوره تبارك الله يبارك فيك ميرسي بوكو. اش من بلاصه فاس اختي في شارع الوفاء حين نرجس طريق صفرو في مدينه فاس. فوالا فوالا كيف قلت لكم عافاكم ما تنساوش بارطاجيو لو لايف او ماكسيموم باش كلشي يلتحق بينا. كنتواجدوا في شارع الوفاء حين نرجس طريق صفرو في مدينه فاس. براسلي ديال لي بول الثمن لا غورميت بغيتي تقصد الدين ادين الرامي بون هادي كتبقى ب 1700 درهم 1700 درهم 1700 درهم هي 34,000 ريال. تبارك الله عليك اختي منوره فيلالي مليكه منوره بوجودكم ميرسي بوكو. عافاك الباج فيسبوك ديالكم مريم سي اش بيجو ريهام. ها انت شوفي لتحت غادي تلقاي راه لاباج ديالنا هي هذيك بيجو ريهام ايبانغلي مع نيميرو التليفون مع لادريس ديالنا. مرت ايمن اختي سور كوموند ما نقدرش نقول لك الياتوار هكا اختي. الا ممكن عافاك وريني شريت لها الضفوره ديز الله يطول عمرك ومع السلامه محتاجه. حافظه بناني اختي في المحل ما عندناش بور لانستون سينو دوزي بريفي تقدري يعني نجيبوها لك سور كوموند. فاطمه زهره قنون تبارك الله عليك الله يبارك فيك اختي ميرسي بوكو. سلام شحال قرا دابا 7 من خواتو بسبب كورونا شكرا جزيلا. عبد الغني مسمي ارتفع بسبب كورونا وسيرتفع اكثر واكثر. شحال الثمن ديال السميه
مرت ايمن جي ديجا ريبوندو، ما نقدرش نقول لك هكاك الياتوار، حتى كديري كتشوفي انت السلسله اللي بغيتي وسميتك كي دايره وكنوزنوها وداكشي، ولا عاد كنقولوا لك لو بري ديالها. شهدوده مرحبا حبيبتي شهوده ديالي، تحسك فين هاد الغبور، ما بنتيليش من قبيله انتي سماح مامون خليل الله، هاد النهار كاع ما دخلتو معايا، فاتي ارتيزان فين راكم غابرين. دابا اختي دايره 450 شهد حبيبتي الزمرد سور كوموند راكي عارفه شي اللي دايره تو سكي شير سور كوموند. اسكو فوز افي دي براسلي ديال لي بول الدين الرامي؟ وي موجودين ولكن ماشي دي براسلي دي غورميت. عافاك صيفطي ليا لو لين ديالكم دو واتساب باش نتواصل معكم. ماريا احمد لو نيميرو ايبانغلي في لي كومونتير 0661 62 24 79 راه لتحت خديه ودوزي بريفي. اختي بغيت داك الغادكو شحال فيها من غرام اختي ماريا احمد بور لي غرام لي سنتيمتر اي تو لي ديتاي في بريفي. سلسله بسميه بشحال كتدار توريه بي ان بي. يلا لقيتيني كنقول دابا لواحد البنيته بلي ما كنقدرش نقول لكم لي بري هكاك حتى كتختاري انت السنيسله و سور كوموند. الله يبارك فيك اختي ناديه ميرسي بوكو. مناسبه اختيتو انت كتقولي راه قلنا لك هذه هي المريضه راه كنقول ضربوا لها بهذه وهي غتجيك هي هذيك، راه جايه بشي 8550 درهم. هذاك 50 درهم منى السباعي حبيبتي حنا راه ماشي عايشين زعما زعما ما كاينش دابا داكشي ديال الشفاره وهذا راه ما بقاتش نهائيا. الانسان كيخرج مرتاح الحمد لله، الامن كاين الحمد لله، ما عمر شي واحد ما شفنا شي حاجه بعدا، حنا ما عمرنا ما طرات لنا شي حاجه، داكشي اللي كاين. وي دي غورميت الدين رامي مرحبا. عطيني هادوك لي 3 غورميت اللي دايرين 6000 درهم ديال لي بول. والله الا دابا راه الشفار الا لقاوه كيكريسيو وهرب ليهم ما كيضربوا بالقرطاس، راه عاطينهم لوردر باش يتيريو. هانتي اختي جاوبي قولي لها ياك لاباس، قولي لها قالت لك شنو ياك لاباس. فوالا وي دي غورميت الدين الرامي. هانتي اختي شوفي معايا هادو 3 بيوم كيبقاو ب 6000 درهم 120000 ريال. 3 بيوم كيبقاو ب 120000 ريال 6000 درهم. سينو بغيتي غير وحده كتبقى ب 2100 درهم 42000 ريال. 3 بيوم 6000 درهم 120000 ريال. انا نلبس لكم هذاك الثمن اخيتي الثمن القديم، دابا هذوك اللي غيدخل بهذا الثمن باش كنبيعو هنا. هادوك 3 بيوم كيف ما كتشوفوا كيبقاو ب 4000 بليتو ب 6000 درهم اللي 120000 ريال بثلاثه، وحده كتبقى ب 2100 درهم 2100 درهم 42000 ريال الوحده. سينو بغيتوهم بثلاثه كيبقاو كيف قلت لكم ب 6000 درهم 120000 ريال بثلاثه. حبيبتي كيفاش نتواصل معاك مرات ايمن حبيبتي راه لتحت النيميرو التليفون ايبانغلي ديالنا وصيفط لينا بريفي في واتساب وتما نتواصلوا. مرحبا. شحال ديال الغرام؟ هدى 400 درهم. انا ديما معك الله يوفقك امين يا ربي. ميرسي بوكو شهوده. باردون نوفيل في سلام اختي واش عندكم نقرا ميرسي ما كان ليفريوهاش اختي وبيان خويا. دابا شحال ديال الغرام؟ 400 درهم 8000 ريال. الكورميت اللي في يديك رقيقه شحال هذه كتبقى ب 1700 درهم 34000 ريال 1700 درهم 34000 ريال. بالنسبه لهذه اللي لابسه هنا كتبقى ب 1800 درهم 36000 ريال. سينو بغيتو هذه فكتبقى ب 1400 درهم 88000 ريال. الكورميت اللي وانا بشحال داك اللي دايره اختي كريمه 11500 درهم 11500 درهم 1300000 ريال. دوك لي 3 براسلي اللي دايره انت شحال؟ توريا بي ان بي 11500 درهم 11500 درهم 11500 درهم والدماج اللي في يديك ثمنهم 11500 درهم 1300000 ريال. عندك كورميت ديال ولاد نو كوموندي دو فرانس لاتيفا بليل اون ليفري با لور دو ماروك سي جوست لي فيل دو ماروك حيت انتردي علينا. دوكو تقدري تخلي لينا لادريس ديال شي واحد من لا فامي ديالك هنايا في المغرب وحنا نصيفطوها لي ابري هما يوليو يصيفطوها لك، ولا
الا جيتي للمغرب فغادي تلقاي لا كوموند ديالك كتسناك. اختي البري ديال الكورميط اللي في عنقك. مريم عدناني هذه كتبقى ب 8500 درهم. 8500 درهم 8500 درهم اللي هي 170 الف ريال. 170 الف ريال اللي هي 8500 درهم. 8500 درهم فوالا. الغادكو اللي في عنقي كتبقى ب 170 الف ريال. 8500 درهم. 8500 درهم 8500 درهم. شحال داير من الغرام؟ 400 درهم. 8000 ريال الغرام. المحل بغيت نجي لطيفه بالليل. مرحبا اختي. المحل ديالنا كيتواجد في الشارع الوفاء حي نرجس طريق سبرو في مدينه فاس. شحال كيتقن توريه بي ان بي. كاين واحد داير 3200 درهم. 64 الف ريال. 64 الف ريال. شي حاجه وهذه ونشوفها. السلام عليكم. بغيت نشوف فاطمه الزهراء حبيبتي انت اللي كتقولي لي لو مونطون اللي يناسبك وانا كنعرف شنو نوريك. الحلقات بالنسبه لهاد الحلقات اللي انا لابسه كيبقاو ب 8600 درهم. 8600 درهم. 8600 درهم اللي هي 860 اورو. 860 اورو فوالا. نسالي في حلقك الثانيه. ندى عالمي هذه كتبقى ب 3000 درهم. هذه كتبقى ب 60000 ريال. 3000 درهم اللي هي 3000 درهم اللي هي 60000 ريال. بالنسبه لهذه طويله كتبقى ب 12700 درهم. 12700 درهم فوالا اللي هي 1,54,000 ريال. بالنسبه لهذه ديال الغادكو فكتبقى ب 8500 درهم. 170,000 ريال. اختي شحال دايرين هذوك؟ ورينا شي حاجه ديال الدراري. الدراري ما كيلبسوش دابا خويا، ما عندنا غير ديال الزواج الدور عادي. اختي سنسله كبيره شحال؟ ويليامز رانا 12700 درهم. 2700 درهم بالتعليقه ديالها بكلشي. هادو بجوج كيبقاو 12700 درهم. داك باك ديال المغياج كومبيان لطيفه بالليل 5500 درهم. 110,000 ريال اللي هي 550 اورو. 550 اورو فوالا. مجوهرات موجه كيف قلت لك كاينين هادو اللي انا لابسه هنا كيبقاو ب 8600 درهم. 8600 درهم كلم عليه. المهدي كاين سامبل عادي. بغيتي هذاك اخويا ديال الرجال 20 ديسي ولا 30 ديسي كنخليوها للكليان، يعني باش ملي توصلوا لحاجه كيلقاها زايده ماشي كيلقاها ناقصه. الا لقاها ناقصه ما محشومه، خصك ضروري تعطيه الزايد باش ملي توصلوا للبياسه يشكرك. حنا كنقولوا هذا ما يمكنليش انا نقول لك 20 درهم وهي اقل من 20 درهم. فاطمه الزهراء الناصر حبيبتي حنا انتردي علينا في المغرب نبيعوا شي حاجه من غير 18 21 انتردي ولا 24 كنبيعوا غير 18 فوالا. بون الناس اللي كيشوفوا لو لايف بوغ لا بروميير فوا لاول مره كتشوفوا معنا اللايف ما تنساوش تدخلوا لاباج فيسبوك ديالنا تابوناو فيها بيجو ريهام فوالا راه لتحت ايبانغلي هي ورقم التليفون ديالنا. دخلوا الواتساب تواصلوا معنا فوالا. عواطف الرمي حبيبتي وريتكم وحده هذه ديال 1200 درهم 24000 ريال. هذه كتبقى ب 24000 ريال 1200 درهم. ثمن جد مناسب ديال هذه فوالا. كيف قلت لكم بالنسبه لي اول مره غيشوف معنا لاباج في بليتو غيشوف معنا اللايف حيت غير شي واحد من لي زامي ديالو بارطاجا ولا شي حاجه ما تنساوش تدخلوا لاباج فيسبوك ديالنا تابوناو باش اون فوا كنديروا لايف ولا كنبوبليو شي حاجه كتوصلكم اون نوتيفيكاسيون. ميرسي بوكو بوكو بزاف على التتبع ديالكم لينا. شكرا لكاع البنات على لي كومونتير الزوينين ديالكم وحيت دائما معايا في لي لايف. دائما كنوريكم حويجات جداد و يعني مفاجآت
والاسمنه كيف ما عودناكم كيكونوا زوينين. فشكرا لكم بزاف بزاف. والناس اللي بغات شي حاجه نتمنى تكونوا درتو سكرين، ماشي مشكل راه لو لايف كيبقى اونغيستري في لاباج فيسبوك ديالنا بيجو ريهام، ديروا سكرين من تما ودوزو بريفي على الرقم اللي راه تحت 0661 72 24 79. ميرسي اختي توريا لهلا خطيك الله يجازيك بخير. فوالا السلام عليكم، تهلاو لي فراسكم حتى غدا ان شاء الله.